دونك كل واحد يقول لي هنا اف اس تي فين كاين قبل ما نبداو. اوكي طونجي بالنسبه للانساتيتوار عندكم نفس البروغرام ديال الميب يعني اتوميستيك ليزون شيميك و اورغانيك. اوكي اوكي داكور. دونك فهاد لا سيونس هادي دونك ما عرفتش واش نديرو ساعتين ونديرو غير ساعه والساعه الاخرى غادي نديروها في شي قنت. نصحابني شرا زادوا لكم ساعه في المغرب دونك دابا ديكالا ساعتين يعني هنا راه ندير 11 وطلع عندي الخدمه يكون نقدروا نديرو غير ساعه ولا الساعه الاخرى نقدروا نديرها في شي نهار واحد اخر. داكور دونك كنشوفوا على حساب وصافي. اوكي دونك هاد لا بارتي الاولى غادي تكون كما شفتوا لا نوسيون على لا ستركتور ديال لا ماتيير. غادي نشوفوا لا ماتيير مناش كتكون بيان سور هادشي كامل شفتوهم في الفيزيك والعربيه. دونك دابا غنزيدو شويه ديال الفرونسي ونديفينيو شي حوايج يعني غندير لهم ديفينيسيون بالفرونسي اما لا بيبار ديجا شفتوهم كتعرفوا شنو هي لاتوم كتعرفوا شنو هو البروتون النوترون. دونك من التاسعه الشابيتر الثاني هو اللي غادي يكون مهم هو اللي غادي تشوفوا شي حوايج جداد دونك اللي هو الموديل ديال بور لاتوميستيك جو بونس ما بين لي ماتير يعني اللي خصها تضبط مزيان. علاش حيت الا فهمتي يعني مناش مكونه لاتوم يعني علاش الاتوميك دونك كتفهم بزاف ديال الحوايج. اوكي دونك هي يعني الحاجه اللي هي لا بلي فوندامونتال بها باش نبني الكون كامل. دونك لاتوم الا فهمتها مزيان غادي يمشي مزيان. سيرتو في هذا الكور هذا يعني كاينين بزاف ديال الافكار شي كيبني الفكر على شي يعني غادي تشوفوا بزاف كيفاش كنريزونيو في لو موند سيونتيفيك. داكور دونك كما كتعرفوا لي بارتيكول اليمونتير. دونك شنو هي اون بارتيكول اليمونتير؟ هي واحد لا بارتيكول اللي منها كونستروي اي حاجه يعني نامبورت كيل اتوم ولا نامبورت كيل موليكول مكونسترويه دي بارتيكول فوندامونتال. بيان سور هنا كنهضروا على القرن 19 دونك كنا كنعتبروا بان البروتون والنوترون حتى هما دي بارتيكول فوندامونتال. الوغ دابا البروتون والنوترون ماشي بارتيكول فوندامونتال يعني الا قلت ديتي البروتون ولا النوترون شنو الا بامكانك تقسموا شنو غتلقى في وسطو غتلقى فيه ثلاثه ديال لي بارتيكول اوتر بارتيكول اللي كيتسموا لي كوارك. دونك باغ كونطخ الكوارك سي اون بارتيكول اللي هي فوندامونتال. اوكي بالنسبه للالكترون سي اون بارتيكول فوندامونتال يعني ما يمكنلاش تزيد تقسم. الالكترون هو الحاجه التاليه يعني ما فوسط والو. اوكي دونك لو موديل ستاندار ما نسيت سمعتو به شي قنت لو موديل ستاندار. دونك هذا لو موديل ستاندار هو اللي جمع كلاسيفي لي بارتيكول كاملين ولي فورس كاملين وحطهم في واحد الطابلو. لحد الان مازال ما تفيولا دو موديل ستاندار يعني تقريبا كيفسر مزيان الحوايج اللي كاينين في لو موند ديال لي زاتوم. داكور دونك الكوارك كتكون ديجا سمعتو الكوارك هي واحد لا بارتيكول اللي هي فوندامونتال. لا شارج ديالها باغ كونطخ عندها اون شارج اللي هي فراكسيونير يعني ماشي بحال الالكترون. الالكترون عنده لا شارج اللي هي 1 او ولا ناقص 1 او. اما بالنسبه للكوارك كتلقى 1 على 3. كاين الكواركات اللي عندهم 1 على 3 كاين اللي عندهم ناقص 2 على 3 كاين اللي عندهم ناقص 1 على 3. دونك هنا عندهم دي شارج اللي هما فراكسيونير كيتسمى. اوكي دونك ما غاديش ندخل في لي ديتاي غادي نبقى في لاتوميستيك شي شويه. دونك كما كتعرفوا بان لاتوم مكونه من ثلاثه ديال الحويجات. دونك بروتون لا شارج ديالو هي بوزيتيف. دونك النيوترون كنرمزو بان 0 لا شارج ديالو نوتر دونك 0 هنايا نديرها لا ماس هي لا شارج. وبالنسبه للالكترون لا شارج ديالو هي ناقص او. دونك هذه كنسميها لا شارج اليمونتير بلس او وناقص او. اوكي كنعرف بان لي بروتون ولي نيوترون عندهم تقريبا نفس لا ماس. اوكي باغ كونطخ الالكترون عنده لا ماس صغيره بزاف بارابور او بروتون ولا بارابور او نوترون. دونك لا ماس ديال الالكترون elle est très inférieure à la masse des protons. Donc الا لقيت هادشي اكسبريسيون بامكاني نيغليجي لا ماس ديال الالكترون بارابور على لا ماس ديال البروتون. داكور اوكي دونك
l'atome خلاص كتعرفوها دونك غادي نحاول نزرب شي باش نوصلوا للشابتر اللي جديد عليكم. دونك كما كتعرفوا بان الذره دونك بيان سور هذا هو نمشيو للموديل التالي. دونك هذا لو موديل ما قبل التالي. دونك كتكون دي نوايو، لي نوايو شحال فيهم بروتون؟ فيها زد بروتون وفيها ان نوترون. لوريون ديال النوايو بيان سور تقريبا كيساوي 10 أس ناقص 14 متر بيان سور. ولوريون لو ديامتر ديال الذره تقريبا دو لوغ ديال لونغشترون، يعني 10 أس ناقص 10. اوكي دونك هاد لي زاتوم كيدور عليهم دي الكترون، وشحال عندهم الكترون بالنسبه لاتوم نوتر؟ شحال كيكون عندكم الكترون؟ كيكون هو نفس لو نومبر ديال لي بروتون، يعني زد بروتون كيكون عندك زد الكترون. اوكي هذه في ليطا نوتر، يعني الا كان ايون زد كيتبدل، ماشي زد لو نومبر ديال الكترون اللي كيتبدل، اما زد ديال البروتون كيبقى فيكس. اوكي دونك هذا لو موديل هذا كيتسمى الموديل بلانيتير. علاش؟ حيت شنا يعني عطينا الانالوجي بلو سيستيم سولير ديالنا، يعني عندنا الشمس في الوسط وكيدوروا عليها بالكواكب. دونك حتى لاتوم قالوا حتى هي عندها نوايو في الوسط ولي زيليكترون هما الكواكب. دونك علاش سميناه الموديل اللي هو بلانيتير. اوكي دونك بيان سور تلاقيتو مع المول في الكور ديال الشيمي ديال الباك. دونك شنو هو لو مول؟ دونك لا مول اللي ديفيني ابارتير من لاتوم ديال الكربون. دونك شنو كنشدو 12 غرام ديال الكربون 12. هاد 12 غرام الا قلبتي، دونك بيان سور ما كنحسبوش اتوم باغ اتوم. دونك هاد 12 غرام ديال الكربون بيان سور 12 شحال كتكون فيهم اتوم؟ كيكون فيها هو لو نومبر ديال الافوكادو. دونك 6 في 10 أس 23 اتوم. اوكي اللي هو كتعرفوا لو نومبر دافوكادو. اوكي دونك هذا هو المول. اوكي دونك فاش تسمع مول ديال شي ماده سافو دير هي 6 في 10 أس 23 اتوم في هذيك الماده. دونك اوكي دونك هادشي بالنسبه الى بغيت نقلب على لاماس ديال لي زاتوم. دونك هادشي كما قلت لكم كاملين درتو الحسابات ديالو. لاماس ديال لاتوم شنو قلنا؟ تكون هي بما ان عندي زد بروتون دونك تكون هي زد في لاماس ديال البروتون زائد ان فوا لاماس ديال النيوترون، وبما ان عندي زد الكترون حيت لاتوم اللي نوتر، يعني لو نومبر ديال الالكترون كيساوي لو نومبر ديال البروتون باش يعطيني لا شارج ديال زيرو. دونك شنو تعطيني؟ تعطيني ام هي هذه. اور كنعرف بان لا ماس ديال البروتون تقريبا كتساوي لا ماس ديال النيوترون، وقلنا بان لا ماس ديال لي زيليكترون الي تري تري فيل. دونك بامكاني نيغليجي هذا لو تيرم هذا اللي نيغليجابل دو. دونك شنو تجيني لا ماس ديال لاتوم؟ تجيني نعمل دونك تجيني زد. الا عملت بهذيك ام بي حيت قلنا ام بي هي ام ان، دونك تجيني زد بلس ان ام بي تقريبا كتساوي. اوكي هذا لو نومبر هذا غادي نسميه لو نومبر دو ماس. دونك راكم شفتوا علاش سميناه لو نومبر دو ماس. دونك علاش سميتو لو نومبر دو ماس؟ حيت بيان سور il est proportionnel. Donc la masse de l'atome elle est proportionnelle à la masse du proton بواحد لو نومبر. وهذا لو نومبر علاش سميتو لو نومبر دو ماس؟ حيت il est lié à la masse ديال l'atome. اوكي دونك اللي هو زد بلس ان. دونك اللي هو زد بلس ان اللي غادي يكون هو لو نومبر دو ماس. كلشي بادي هذا الموديل هذا كلشي دخل فيه، دخل الشابتر الثاني الثالث. واش هادشي اللي كنقول زعما واش ساهل ولا غادي بالزربه؟ حيت راني غادي بالزربه بغيت ندخل الحوايج اللي مازال ما شفتوها دابا. ما عرفتش واش هادشي مازال عندكم فيه مشكل ديال الباك. Monsieur, avec j'ai une question. Il a donné par exemple les données, on a la masse du proton, la masse du neutron, la masse de l'électron. واش نخدموا بلا première relation ولا la deuxième؟ الا عطاك سا ديبون. دونك الا ما عطاك ديجا لا ماس ديال الالكترون دونك من الله بدا نخدم بالاولى الا ما كانش نيغليجابل، الا ما اعتبرهاش هو نيغليجابل. اوكي دونك هذه هي الا نيغليجيت لا ماس ديال الالكترون دونك كنسامبليفي شويه ليكسبريسيون. داكور. داكور اما بامكانك الا عندك لا ماس ديال الالكترون يمكن لك تدخلها تما. دونك هنا راه نسيت ما عرفتش واش كتبتها. لا ماس ديال الالكترون راه تقريبا كتساوي شي 1400 شي حاجه. شويه مكتوبه وي 1800. يعني لا ماس ديال البروتون كتساوي 1800 فوا لا ماس ديال الالكترون. يعني فريمون تري تري نيغليجابل دوفون لا ماس ديال البروتون بحال اللي ما كاينش الالكترون.
اوكي دونك كلشي دخل هذا الموديلات يعني افونسيتو فيه ويلا يلا بديتو. باش حنا وصلنا لابارتي ديال الطابلو بيريوديك. اوكي دونك نتوما افونسيتو. اوكي داكور. غندوز دابا لونيتي دو ماس اتوميك اللي هي اليوما. دونك شنو هي ان يوما؟ دونك اليوما هي تو سامبلومون واحد على ان ان افوكادو. اوكي دونك هذه شي ماس اللي غادي تسهل عليا الحساب ديال لا ماس ديال لي زاتوم. دونك 0 قلنا 22 ولا 23 10 23. دونك هاد اليوما الا بغيت تعرف هاد الديفينيسيون ديالو دونك حتى هي اللي ديفيني ابارتير من لاطوم ديال الكربون. اوكي دونك شنو قلنا قبيله؟ قلنا بان 12 غرام شحال فيها من اتوم ديال الكربون؟ فيها ان اتوم ديال الكربون. اوكي اذا الا بغيت نعرف دونك الا بغيت نعرف واحد اتوم ديال الكربون شحال كتوزن واحد اتوم. اوكي او لا الا خديت اوكي الا بغيت نعرفها شحال بالغرام شنو غادي تجيني هاد بيتيت اكس؟ دونك هاد اكس راه بالغرام يعني هي الوزن ديال الذره وحده ديال الاتوم. شنو غادي تجيني؟ غتجيني هي 12 على ان ا. دونك هاد اكس هي لا ماس ديال اتوم وحده ديال الكربون 12. سي بون. دونك اليوما شنو هي؟ هي تو سامبلومون 1 على 12 في 12 على ان ا، يعني 1 على 12 في لا ماس ديال الكربون وحده. فاش نمشي لك على 12 مع 12 باش تعطيك هي 1 على ان ا. اوكي دونك الا لاحظتوا الا حسبنا 1 على شديت ان ا عوضتها بالقيمه ديالها شنو غتجينا؟ تجيني 1.67 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. دونك هاد لا فالور كتبان لكم بان قريبه لا ماس ديال لي زاتوم. اوكي دونك بالنسبه فاش نبغي نحسب لا ماس اتوميك غنبقى نستعمل هاد الوحده هاد. داكور وهذه هي العلاقه ما بين اليوما وما بين الغرام الكيلوغرام ولا غرام. سي بون مفهوم هادي؟ تحركوا شويه. وي مسيو. اللي ما فيهم يهضر غير يكتب باش نعرفوا واش غادي هما هادوك ولا راه كنزرب ولا. اوكي دونك قلنا واحد ايما هي 3.67 تاتاشي. دونك كنلاحظوا بان واحد ايما تقريبا هي لا ماس ديال البروتون ولا لا ماس ديال النوترون. داكور دونك لا ماس ديال البروتون لا ماس ديال النوترون هي واحد ايما اللي هي 1.67 10 ناقص 27 كيلوغرام اللي شفنا قبيله. دونك الا بغيت ندوز دابا لا ماس اتوميك دونك شنو قلنا على لا ماس اتوميك قبيله؟ قلنا هي ان زائد زد في هاد 1.67 10 ناقص 27 اللي هي هذه فوا وهذه شنو قلنا؟ هذه راه هي واحد ايما. دونك لا ماس اتوميك كتولي تقريبا كتساوي هي لو نومبر دو ماس اون ايما. ياك هاد لا فالور هذه راه هي واحد ايما. سي بون. دونك شي واحد زاد نبارطاجي لهم غير الاخر زاد. اوكي اوكي دونك هادشي كتعرفوه كاع زائد تاتاشي. دونك لي زيزوتوب اللي هما النظائر شنو هما النظائر اللي عقلتو عليهم؟ l'ensemble des atomes ayant même Z. عندهم لو ميم زد. Z. اوكي دونك عندهم لو ميم زد. باغ كونطخ لو نومبر ديال النيوترون يمكن له يتبدل. دونك نشوفوا دي زيكزامبل على هاد لي زاتوم. مثلا خديتي الهيدروجين فيه ثلاثه ديال النظائر. كاين الهيدروجين دوتوريوم والتريسيوم. دونك دوتوريوم والتريسيوم ما بين اغلى العناصر اللي كاين يعني صعيب خص بزاف ديال الانرجي باش تكون هاد يعني غار سون تري غار. اوكي دونك شنو كنلاحظ الزيت ديالهم؟ زيت كامل عندهم نفس زيت وزيت عنده علاقه باش بلي بروتون.
Par contre, les neutrons, هنا كتلاحظوا بأن n est égal à 0 في الحالة ديال الدوتيريوم n est égal à 1 في الحالة ديال التريسيوم n est égal à 3. اوكي نفس القضية بالنسبة للهيليوم، دونك كاين الهيليوم 3 الهيليوم 4 والهيليوم 6. سي بون. دونك هاد لي زوتوب ما فيهش شي حاجة. بالنسبة للعناصر دونك راه كتعرفوا هاد السامبول، دونك كنحطوا الاسم ديال العنصر هنا اكس، كندير الفوق ا ومن تحت كندير زد. A هو le nombre de masse, Z le nombre de protons, c'est le nombre d'électrons, le nombre de protons. Donc, هادشي مازال غادي نعاودوه في les exercices. Ok, غادي ندوز دابا l'abondance relative ديال هاد ليزوتوب. حيت قلنا ليزوتوب يعني كيكون عندك نفس العنصر الكيميائي غير ما عندوش نفس N. اوكي دونك في الطبيعه كيتوزعوا بإون سيغتان فاسون. يعني تقدر تلقى مثلا الهيدروجين الاخر هو اللي فيه 99% الهيدروجين واحد، والاخرين كتلقاهم قلالين بزاف. اوكي دونك الا بغيت نعرف الا شديت واحد ليشونتيون، دونك واحد ليشونتيون ديال الهيدروجين راه ما كيكونش فيه 100% ديال الهيدروجين، راه كيكون فيه حتى النظائر ديالو، واحد النسبه ديال النظائر ديالو. اوكي دونك هذيك النسبه ديال النظائر غادي نسميها لابوندونس ناتورال. اوكي يعني شنو هي النسبه؟ هو البورسونتاج ديال هذوك لي زاتوم اللي كاينين في ان ميلونج، واحد الميلونج ناتورال. اوكي دونك مفهوم هاد القضيه ديال لابوندونس ناتورال ريلاتيف. مفهومه؟ وي. اوكي دونك هذه مازال نرجعوا لها في ليزيكزارسيس كتحط بزاف. اوكي دونك الا خدينا مثلا الكربون 12 و 13، دونك كربون 12 كنلقاوه موجود بزاف في الطبيعه، يعني 98% في الطبيعه. باغ الكربون 13 كيكون انستابل، يعني كيكون قليل بزاف في لا ناتور، دونك كيكون يلاه 1.1. دونك 98 و 1.1 هي لابوندونس ناتورال ديالها. دونك الا عندي واحد لو ميلونج وبغيت نعرف لا ماس مولير ديال هذا الميلونج، دونك شنو كنشد النسبه ديال كل واحد وكنضرب في لا ماس مولير ديالو. اوكي نرجعوا ليكزامبل ديال الكربون. دونك شنو قلنا؟ الكربون فيه 12 و 13، دونك جديتي توزيع كربون، دونك عندك الكربون هنا 12 وهنا عندك الكربون 13. هذا الكربون 12 في الطبيعه فيه 98% فاصلة 9، وهذا يلاه فيه 1%. اوكي هذا كاركتيريزي بواحد لا ماس مولير نسميها كربون 12، وهذا عنده واحد لا ماس مولير ديال الكربون 13. دونك الا بغيت نعرف لا ماس مولير ديال الميلونج كامل شنو كنشد؟ كندير هذه العلاقه هذه، يعني لا ماس مولير ديال الميلونج هي x1 ديال لا ماس مولير ديال الكربون 12 زائد النسبه x2 ديال لا ماس مولير ديال الكربون 13. اوكي هذه قلنا هي 98%، كتكتبوها 0.088 وهذه 0.01. اوكي وكتعوضوا كتعطيكم لا ماس مولير ديال الميلونج بالغرام باغ مول بيان سور. اوكي دونك حتى هذا مازال غادي نشوفوا في ليزيكزارسيس. بالنسبه للنيوكليير واش كلشي دارها ولا ما كاينش شي واحد دارها؟ حيت النيوكليير نورمالمون ما كتكونش داخله. مسيو حنا درناها. اوكي الى اف اس تي انسى اخر يبقى. اوكي دونك بروغرام. اوكي باغ كونطخ هذه غادي نخليها من بعد، علاش؟ حيت خصها بارتيه ديالها بوحديتها. اغلبيه ديجا شفتوا هاد لا راديو اكتيفيتي بيتا الفا اكسيتيرا اكسيتيرا. جو بونس الحاجه الجديده هي ستابيليتي، فوقاش كتكون ستابل، وواحد الدياغرام ما عرفتش شكون شفتو في الباك. درناه. اوكي دونك هذه كنفضل انا نديرها في شي اكزرسيس هكا ولا جوج ديال ليزيكزرسيس، نديرو ديك الرابي ديال داكشي كامل ديال الباك. داكور سي بون. دونك تنبروغرامي شي اكزرسيس يكون فيه هادشي كامل، حيت هنايا غادي فيه غير بزاف ديال الهضره، خصو غير ريزومي هادشي. خلاص كتعرفوا لا غلوسون ديال اينشتاين، او ايتيكال ام سي كاري، او ايتيكال دلتا ام سي كاري. هذا هو لا كورف داستون. دونك لا كورف داستون فوقاش كيكون ستابل ليليمون ستابل، فوقاش كيكون انستابل اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا حتى نقاد لكم شي ريزومي
اون سيرتلكم دونك انا باغي هاد لا سيونس نحاولوا افونسيو ما امكن وندخلوا لو موديل ديال بور. اوكي نجمعوا لي تي دي نديروهم في سيونس وحده ولا نميلونجيو ولا نديروا نساليو الكور دابا ولا سيونس جايه تكون ديال لي تي تي. وي اوكي دونك هاد لو موديل ديال البور هو اللي حاجه جديده عليكم في هذا العام. اوكي دونك الموديل ديال البور هاد السيد هو اللي حط هاد الموديل ديالو. دونك المشكل من بدا دونك ندخل نيشان دونك ملي غادي جيت اكسبيريمونطال هي جديتي واحد اللامبا. اوكي واحد اللامبا ابليكيتي عليها ديفيرونس دو بوتونسييل. اوكي هاد اللامبا كتبقى بحال النيون دونك النيون هذيك البوله ديال النيون راه فيها واحد الغاز ديال النيون ياك يكون فيها واحد الغاز. علاش دايرين هذاك الغاز في وسط البوله؟ حيت فاش نكري واحد لو شون الكتريك هنايا لي زيليكترون غادي يبغيو ينتقلوا من هنا باش يجيو لهنا باش يكملوا السيركوي ديالهم. دونك هاد لي زيليكترون غادي يضربوا في هاد لي زاتوم ديال الغاز كنقولوا ils vont exciter هاد لي زاتوم ديال الغاز. والاتوم ديال الغاز فاش كتاكسيتا كتبغي ترجع البلايصه فين كتكون مرتاحه. دونك هذيك فاش كنبغي نرجع لليطا فوندامونتال كان ايمي واحد لو ريونمون. اوكي يعني كتبقى تعطيني واحد الضوء هو داك الضوء اللي كنشوف. هاد الضوء شنو كنشد انا كناناليزي. دونك لي ميثود اللي كيتستعمل باش كاناليزيو الضوء كتسمى لي ميثود سبيكتروسكوبيك. دونك لا سبيكتروسكوبي هي كنشد لا ماتيير كناناليزي الضوء اللي كيجيني من لا ماتيير وانطلاقا من هذيك الاناليز كنستنتج بزاف ديال الحوايج على لا ماتيير ديالي. اوكي داكور دونك هاد لا لوميير هذا غادي نسميه لو سبيكتر. اوكي دونك كيتسمى لو سبيكتر. عندي دو تيب ديال لو سبيكتر. كاين لو سبيكتر كونتينيو اللي كيجيني من الشمس راه كيكون كونتينيو وكاين لو سبيكتر ديسكونتينيو كما هذا. دونك الا شديتي مثلا الليثيوم كيعطيني واحد لو سبيكتر واحد الضوء. هنا شنو كنلاحظ شنو الملاحظه اللي كنلاحظ هنا بان كل عنصر كيعطيني ان سيغتان لوميير ماشي كاملين عندهم نفس لا لوميير ماشي كاملين كيعطيوني نفس لا لوميير. كاين اللي كيعطيني الازرق والفيولي وهذا كاين اللي كيعطيني الخضر كاين اللي كيعطيني الاحمر والازرق دونك ما عندهمش نفس السبيكتر. اوكي هذه هي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه شنو كتلاحظوا في هذا السبيكتر واش كونتينيو ولا ديسكونتينيو؟ ديسكونتينيو. اللي ديسكونتينيو هذا الكحل اللي هنايا صافي دير راه ما عنديش لا لوميير. دونك بحال ما كاينش لا لوميير حتى لواحد اللحظه كيبان لي لا لوميير. هنا عاوتاني ما عنديش دونك هذا كنسميه هذا التيب دو سبيكتر كنسميه ان سبيكتر اللي هو ديسكونتينيو. المشكل هو كي غادي نجي نفسر علاش عندي ان سبيكتر ديسكونتينيو. نورمالمون دابخي لا تيوري كلاسيك خصني نلقى ان سبيكتر كونتينيو ما نلقاش ديسكونتينيو. اوكي دونك هنا غادي نشوفوا لونشيرمون ديال لي زيدي كيفاش كل واحد كيفاش غادي يفسر هذا الشيء. اول حاجه غادي نبدا بالاكسبيريونس. شنو عطاتني دونك هذه الا خديتي مثلا الهيدروجين كتلقاه كيعطيني ان سيغتان كولور بيان ديفيني. اوكي مثلا كيعطيني في هذا الروج في لاندا ايكال 600 ولا 800 هنايا. لو فير ما بين 500 و 400 وما كيعطيني حتى شي حاجه ما بين 500 و 600 خاويه البلاصه. اوكي دونك هادو غادي نسميهم لي غي. اوكي جاي من ليون لي غي وهذا كامل قلنا غادي نسميه لو سبيكتر. اوكي دونك فاش كنجبدوا لي سبيكتر ديالنا واحد بالمر لقى واحد لا فورمول اللي هي امبيريك. دونك فاش تشوف امبيريك سا فيدير كوا سا فيدير ابارتير من ليكسبيريونس. اوكي يعني ماشي من التيوري ابارتير من ليكسبيريونس. شنو ليكسبيريونس عطاتني دي كورب حاول تلقاش الفورمول باش نفسر هاد لي كورب. تقدر تكون هذيك لا فورمول لا علاقه بلا تيوري. اوكي دونك نشوف شنو لقى بالمر. دونك بالمر لقى بان لاندا يعني هاد لاندا اللي عندي هنايا هاد اللي فين عندي لا ديتيكتي فين كيديتيكتي لا كولور شحال كتساوي واحد بي فوا ان او كاري مقسوم على ان او كاري موان كار. كاين اللي كيكتبها بهاد لا فورمول هادي كاين اللي كيكتب 1 سور لاندا. دونك بالمر كتبها بلاندا ريدبرغ كتبها بسيغما. سيغما هي 1 سور لاندا. هذه العلاقه اللي نورمالمون مشهوره بزاف. دونك لقى بان 1 سور لاندا كتساوي واحد لا كونستون ديال ريدبرغ 1 سور 2 او كاري ناقص 1 على ان او كاري. افيك هاد لا كونستون ديال ريدبرغ هي هاد 1.10 أس 7 متر موان 0. اوكي
On peut généraliser donc pour un certain cas, donc n est égal à 2, la généralisation d'elle 1 sur lambda est égal à la constante 1 sur p au carré ou la n au carré moins 1 sur p au carré. N et p sont des entiers, sûrement nul. Ok, d'abord باش نفهموا les idées. كاين واحد السبيكتر الا بغيت نلقى هاد لامدا هادي لامدا يعني فوقاش كيكون عندي هنا شحال عندي من لامدا في الهيدروجين شحال كيعطيني من كولور كيعطيني 4 ديال لي كولور يعني عندي 4 ديال لي لامداوات 4 ديال عندي لامدا في لو روج عندي لامدا في لو فير عندي لامدا في الفيولي اكسيتيرا اوكي ولامدا بلو ما كيعطينيش اكثر من 4 دونك الا بغيت نعرف فين كاين نجبد هاد لامدا هادي او لا 1 سور لامدا كنستعمل هاد العلاقه باش غير باش نطيح في هاد لي كورب اكسبيريمونطال باش نطيح في هاد لي فالور اللي عندنا مثلا لو فيولي كاين في هاد قدام 400 دونك باش نلقى هذيك 400 خصني نستعمل هاد لا فورمولا هادي دونك هذه كما قلت لكم قبيله سي اون فورمول اللي هي امبيريك داكور واش الحد العام مازال متبعين معايا انا زربت شي شويه ما نعرف واش مازال شادين معايا الخط مازال ما انتربريتيت لي ريزولتا شفنا ليكسبيريونس لقينا دي غي قلنا دوك لي غي كيتسموا لو سبيكتر هذوك لي سبيكتر عندهم بيان سور دي فالور بيان ديفيني خصني نفسر دوك لي فالور من جايين هذوك لي فالور اوكي كلشي شاد يونس سبق الاخر Oui, monsieur, c'est bon. اوكي هند داكور داكور اوكي دونك دابا غادي ندوز لانتربريتاسيون دونك اول انتربريتاسيون هنايا هي بان لينيرجي ديال الالكترون ديال الهيدروجين غادي تكون كونتيفي ça veut dire quoi quantifié puisque عندي كو سيغتان فالور يعني ما عنديش نيمبورت كيل فالور ياك عندي سوا غادي تكون لامدا 1 سوا لامدا 2 سوا لامدا 3 ما عندي حتى شي فالور واحده اخرى ça veut dire حتى الانرجي غادي تكون غادي نلقى غير كو سيغتان انرجي سوا غادي نلقى او 1 سوا او 2 سوا او 3 مثلا حيت chaque longueur d'onde correspond à une énergie ولا correspond à une fréquence و chaque fréquence correspond à une énergie حيت الانرجي عندها علاقه مباشره مع لا فريكونس اوكي دونك فاش كنلقى يعني ما بين هاد الانرجي وهاد الانرجي ما عندي والو ياك ما عندي حتى شي حاجه حتى كنوصل ل او2 كنديتيكت شي حاجه عاوتاني ما بين او2 و او3 عندي خاويه حتى كنوصل ل او3 كنديتيكت شي حاجه دونك كنقول بان الانرجي الي كونتيفي من هنا جات لو تيرم كوانتيك اوكي من بعد غادي نشوفوا لو موديل كوانتيك لو موديل دو بور بحال اللي قلتي هو اول واحد غادي يدخل لي لا كونتيفيكاسيون في لا فيزيك اوكي علاش هذا الشيء خصو يكون شوكون علاش ماشي ايفيدون حيت فاش كتقول بان حيت حنا كنعرفوا بان هاد لامدا راه جايين اون فيت من لي زيليكترون ياك حيت الالكترون فاش كتاكسيتي مثلا هذه هي لاطوم ديالك قلنا لو موديل بلانيتير الالكترون كيكون عندك هنايا فاش كتاكسيتيه يعني كتضربو بواحد لوند لومينوز يعني بواحد الفوطون شنو كيوقع له كيطلع لواحد لو نيفو ياك طلعتي لواحد النيفو هذا كما قلت لكم بان هذا لو نيفو هذا الي انستابل يعني خصو ضروري الالكترون يرجع للبلاصه فين مرتاح اللي هي الفوندامونتال هو النيفو التحتاني توجور الا كان خاوي اما الا كان عامر ما يبقى بلاصتو وفي هذا لو بروسيسيس فاش غادي يرجع غادي يعطيني ان فوتون دونك الانرجي ديال الفوتون من بعد غادي نشوفوها هي اش نو لا غولاسيون ديال اينشتاين وهاد اش نو هي اللي كنديتيكتيو حنايا هي اللي كنحسبوا كيديتيكتا الديتيكتور ديالي سي بون دونك هنايا غادي نبقى نمثل الانرجي دونك من بعد نبقى نمثل الانرجي سو فورم ديال واحد السلم سا فو كو الا كان الالكترون مثلا في هذا لو نيفو هذا تكون عنده انرجي او 1 هنا تكون عنده انرجي او 2 هنا او 3 هنا او 4 هنا او 5 والاكسبريسيون ديال هاد لي زينيرجي غتكون كتساوي ناقص او 0 على ان كار من بعد نشوف شنو هي هاد ان كار سي بون فهمنا علاش قلنا كونتيفي حيت الانرجي il ne peut pas être quelconque ماشي كونتينيو الانرجي فاش ما كتكونش كونتينيو كتكون كونتيفي يعني بحال اللي قلتي ديسكونتينيو شي فونكسيون اللي هي ديسكونتينيو ça veut dire كتفاري دون مانيير ديسكونتينيو يعني كونتيفي اوكي هنا دخلوا نيشان يعني ما فسروش لو موديل ديال البروميير موديل
Donc, je vais. D'accord, il va. Ok, machin, ça va aider. Modèle de bord. Ok, donc là, c'est le modèle de bord. Ok, donc le niveau d'abord de l'électron, comme l'électron, donc هذا هو noyau. L'électron qui est des orbites, il y a des orbites. Ok, mais la mécanique quantique a des orbitales. هذا الالكترون فاش كيكون هنايا دونك اول اوربيتال اللي قدام النوايو كتسمى لو نيفو فوندامونتال. اوكي سا فودير من تحتو ما كاين والو، الالكترون ما يمكنش ياخذ شي فالور من تحتو، نسميه لو نيفو او زيرو او لا او واحد، كيسمى واحد كيسمى او زيرو. دونك هذا غادي يتسمى لو نيفو فوندامونتال. سا فودير كوا فوندامونتال؟ سا فودير هو الانرجي الصغيره اللي يمكن ياخذها الالكترون، ما كاينش شي حاجه اقل منها. وهاد لي نيفو اللي من فوق منهم كيتسموا دي نيفو اللي هما اكسيتي. طيب بيان، نيفو نيفو اكسيتي. اوكي دونك الا بغيت الالكترون نطلعو ان نيفو فوندامونتال نيفو اكسيتي، شنو خصني ندير له؟ نعطيه لينيرجي. نعطيه لينيرجي. وهاد الانرجي منين نجيبها؟ سوا غادي نجيبها من انرجي تيرميك، نسخنو تيرميك. دونك تيرميك راه سي انرجي سوا الكتروسينيتيك يعني نضربو بالكترون. دونك كاين بزاف ديال لي مانيير باش نكسيتي، اولا لومينوز يعني نضربو فوتون اكسيتيرا. اوكي لا غولاسيون ديال الانرجي كما قلت لكم من بعد غادي نستعمل واحد لا غولاسيون ديال بلانك اللي هي او ايتيغال ا اش نو. دونك هذا اش نو عاوتاني بوحديتها، استوار بوحديتها. دونك حنا نادميوها. الا بغيت نعرف دابا لا ديفيرونس اونتر دو نيفو، دونك كما قلت لكم من هنا للفوق غنبقى نمثل لي نيفو دينيرجي سو فورم بحال هكا، بحال السلم، حيت اي سون ديسكري ماشي كونتينيو، ماشي ان سبيكتر كونتينيو، اي سون ديسكري ديسكونتينيو. النيفو الاول غادي نسميه مثلا باغ اكزومبل هو ان 1، هذا ان 2، هذا ان 3، هذا ان 4. اوكي الا بغيت دابا نعرف لا ديفيرونس دينيرجي مثلا اونتر لي نيفو 1، يعني شحال خصني من الانرجي باش نصيفط الالكترون من لهنا نصيفطو لهنا، شنو كندير؟ كندير دلتا او اونتر ان اي بي، تقدر تكون 1 2 1 3 1 4 اكسيتيرا اكسيتيرا، اللي هي او ان ناقص او بي، اللي شحال قلنا دابخي بلان كتساوي، دونك لا ديفيرونس دينيرجي خص تكون كتساوي اش نو. اوكي وشنو هي الانرجي ديال الالكترون في هذا النيفو هذا؟ في النيفو ان باغ اكزومبل، في النيفو ان قلنا قبيلات هي ناقص او زيرو على ان او كار، الناقص ديال القاعده. وشنو هي الانرجي ديال الالكترون في واحد النيفو بي؟ حتى هي نستعمل نفس لا غولاسيون، هي ناقص او زيرو على بي او كار. داكور دونك شنو غادي تجيني لا غولاسيون؟ غتجيني او زيرو عامل 1 سور بي او كاري 1 سور ان او كاري est égal à H nu. H nu هي la différence entre les deux niveaux d'énergie. يعني شنو كنقصد هنا ب H nu؟ ça veut dire الا بغيت تشد الالكترون تجيبو من هنا مثلا تجيبو لهنا، شحال خصك تعطيه من الفوتون اللي جاي، يعني هو اللي غادي اكسيتيه مثلا، شحال خصك تكون الانرجي ديالو؟ خصها تكون كتساوي قلنا H nu. يعني هاد H nu خصها تكون كتساوي هاد لا ديفيرونس دينيرجي باش يمكن لك توصلو حتى لهنا. الا كانت اش نو قليله ما غاديش نوصلوا حتى لهنا، بغيت نوصل لحد لهنا. دونك ضروري اش نو خصها تكون كتساوي لا ديفيرونس دينيرجي اونتر دو نيفو اللي باغيين نوصل الالكترون ليه. اسكو سي كلير؟ وي. اوكي بالنسبه لكلش حيت هادو مهمين. دابا دخلنا الحويجات اللي مهمين. دابا راه مازال ما قلت المشكل اللي كاين في هذا الموديل هذا. دونك هنايا الا طبقت العلاقه شنو قلنا؟ اش نو هي لا فريكونس، دونك لا فريكونس كنعرفها هي سي سور لامدا، دونك غتجيني اس سي سور لامدا. الا درت هاد لا فورمول هادي اللي لقيت بهذا الموديل هذا قارنتها مع لا فورمول ديال غيدبيرغ، حيت قلنا غيدبيرغ لقينا دابخي ليكسبيريونس لقيناها كتساوي هادي هي ار اش فوا 1 سور بي او كاري ناقص 1 سور ان او كاري. قلنا كتساوي دابا هادشي اللي لقينا بلا فورمول او 0 على اش سي 1 سور بي او.
يعني لا كونستانت ديال ريدبيرغ شنو هي او 0 على اش سي. اوكي دونك هنا لقيت هاد لا كونستانت اللي خرجت ليا في لي زيكسبيريونس لقيت ليكسبريسيون ديالها سي بون. وهاد او 0 هي الانرجي ديال الالكترون في الفوندامونتال يعني في لو نيفو لو بلو با. دونك بحال عندك واحد السلم اول درجه ديال السلم كيتسمى لو نيفو فوندامونتال هذيك هي او 0 وكتكون كتساوي ناقص 13.6. اوكي من بعد غادي نرجع للانرجي ديونيزاسيون تاع 13.6. اوكي دونك دابا كيما شفنا قلنا الانرجي دابا بقى نمثلوها بحال السلم. النيفو الاول قلنا هو لو نيفو فوندامونتال او ليطا فوندامونتال. هذا غادي نسميه لو بروميي نيفو اكسيتي دونك هذا هو الفوندامونتال. هذا هو البروميي نيفو اكسيتي دوزيام نيفو اكسيتي تروازيام اكسيتيرا اكسيتيرا. وفاش كتكون ان ايت ايكال لانفيني سافيدير كوا واحد الالكترون بقيتي كتهربوا على لاطوم واحد اللحظه صيفطتيه طلعتيه لانفيني سافيدير كوا هذاك الالكترون مالو ايونيزي يعني طيرتيه من الالكترون ديالك من لاطوم ديالك. اوكي علاش العلماء كيتسموا هاد لي زيتا كيتسموا لي زيتا ليي ليي. اوكي يعني ça veut dire ils sont liés à l'atome ديالك. une fois كتولي ايونيزي يعني فاش كتوصل لينيرجي ايكال ا زيرو ça veut dire l'électron n'appartient pas à l'atome ديالك راه صافي مشى ولا ليبر. اوكي دونك هاد الاخر كيتسمى لي زيتا ليبر بحال في لي ميتو الحديد ولا في الكويفر. دونك هذيك الساعه الالكترون كيكون ليبر يعني ما كينتميش للاطوم كينتمي للماتيريو كامل اللي ليبر دو سي ديبلاسي. اوكي اوكي دونك هاد لي سيري هادو عندهم ان سيغتان نون يعني فاش الالكترون كيدوز مثلا من دونك هاد النيفو مازال نرجع لهاد ان شنو كنقصد بهاد ان هذا. دونك فاش كيدوز من البروميي نيفو اكسيتي كيهبط لليطا فوندامونتال دونك عنده واحد السميه. فاش يكون في الدوزيام ولا التروازيام كيكون عنده واحد السميه. فاش يكون الكاتريام دونك هما هاد لي سيري اللي مكتوبين هنايا. دونك فاش كتكون ان ايكال 1 كتكون السيري كتسمى السيري ديال ليمان جوج بالمر. ça veut dire quoi جوج دونك باش نحط لكم عاوتاني السلم. دونك هذا هو السلم. دونك هنا قلنا ان ايكال 1 هنا ان ايكال 2 هنا ان ايكال 3 ان ايكال 4 ان ايكال 5. اوكي دونك بالمر ça veut dire الالكترون كيكون في ان ايطا فوق من الجوج وكيهبط للجوج اولا كيكون في الربعه وكيهبط للجوج اولا كيكون في الخمسه وكيهبط للجوج. دونك هذا كنسميه اون سيري دو بالمر. اوكي فاش كيهبط للثلاثه كيتسمي باشان فاش كيهبط للربعه كيتسمى باغاد اكسيتيرا اكسيتيرا. هادشي ماشي بالضروره تحفظوهم ماشي بالضروره. اوكي نتوما خصكم ملي تعقلوا عليها خصكم تعقلوا على ديال لا سيري دو بالمر. علاش؟ حيت هي اللي كاينه في الدومين فيزيبل يعني اونتر 400 و 800 نانومتر. اوكي دونك هاد بالمر كوريسبون ا ان est égal à 2 صافي هادشي اللي تعقلوا عليه. لحد الان كلشي متبع معايا فهمتوا علاش شنو هي لا كونتيفيكاسيون ديال الانرجي. دابا مازال ما شرحت علاش الانرجي اللي كونتيفي وشنو هو المشكل اللي غادي تطرح حيت هنا غادي يكون واحد المشكل كبير. مي غير هاد لي زيدي واش فهمتوهم بالمر ليمان شي لا غولاسيون الاولى بيان سور غنخدموا هاد ليزيكزارسيس بزاف هذيك دلتا ان. اوكي دونك هنا كاين واحد الريزومي ديال لي سيري كاملين. دونك الا بديتي هبطتي لي كيما قلت لكم نيفو 1 كيتسمى اون سيري ديال ليمان. الا هبطتي للبالمار ان ايكال 2 كيتسمى بالمار باشان كذا. هادشي ماشي بالضبط. دابا خصني نفسر هادشي كامل اللي شفنا الفوق مجال ما فسرتو فيزيكمون يعني بلا تيوري مازال ما عطيت حتى شي تفسير. دونك اول موديل غادي تحط ليه هو الموديل ديال بور بور لاتوم ديال الهيدروجين و بور لي هيدروجينوي يعني بور لي اتوم اللي عندهم الكترون واحد غنسميو هيدروجينوي. اوكي مثلا الكربون الا حيدتي منه 13 الكترون غيبقى له الالكترون واحد غيتسمى كربون هيدروجينوي غيتسمى هيدروجينوي. الهيليوم الا نقسم منه الكترون غادي يتسمى هيدروجينوي. الليثيوم الا نقسم جوج ديال لي الكترون يتسمى هيدروجينوي. اوكي دونك هذا لو موديل هذا صالح غير بور لي اتوم اللي عندها ان سول الكترون.
واول اتوم اللي عندها ان سول الكترون هي الهيدروجين بلا ما نقص منها بلا والو ديجا راه في لا ستركتور ديالها عندها الكترون واحد كيدور عليها. اوكي دونك نشوفوا شنو كيقول هاد بور. دونك بور غادي يعتمد شويه على لا ميكانيك دو بوين. دونك عندي ان الكترون. اوكي دونك عندي ان الكترون كيدور على واحد النوايو. دونك هاد الالكترون بيان سور كيدور بان سيغتان فيتاس. هنا عنده ان سيغتان غيون. داكور. شنو هي لا فورس اونتر لو نوايو؟ دونك شنو قلنا هنا عندي ان الكترون وهنا عندي بروتون ونوترون ياك بروتون. دونك عندي بلس او. دونك شنو هي لا فورس اللي غادي تكون اونتر دو شارج ديفيرون؟ شنو هي لا فورس اللي كتكون؟ force d'attraction. Force d'attraction électromagnétique. colombienne. Oui. Donc عندي une force colombienne. OK. دابا غادي نحط داكشي اللي شفتو شويه في الميكانيك. دونك قلنا الالكترون عنده اون سيغتان فيتاس. دونك كتكون فاش يكون دونك بالنسبه للبور كيعتبر بان هاد لي زوربيت اي سون سيركولير. هذه ليبوتيز الاولى يعني كيدوروا في مدارات دائريه. داكور. دونك هنايا خديت زد او. ça veut dire quoi زد او؟ ça veut dire خديت ان هيدروجينويد. هيدروجينويد يعني ماشي الهيدروجين بالضبط، حيت الهيدروجين شحال كتساوي زد ديال الهيدروجين؟ كتساوي واحد. الا خديت زد كالكونك ça veut dire راني خدام في هيدروجينويد. اوكي دونك قلنا كتكون اون انتراكسيون ما بين هاد زد او بروتون مع هاد الالكترون هذا. لا فورمول ديال لانتراكسيون كولومبيان هي هذه 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 زد فوا او او كاري على لا ديستونس او كاري ار او كاري. اوكي دونك هاد لا فورس كتكون اتراكتيف دونك كتكون غاديه للنوايو. الا طبقت لو برانسيب فوندامونتال ديال الديناميك هنا عندي اون سول اكسيلراسيون اللي هي لاكسيلراسيون طونجونسيال. اوكي دونك الا خديتي الا حطينا نورمالمون المهم هاد لابارتي هادي كاين اللي كيخدم كاين اللي كيعتبر هنا عندي بحال اللي عندي اون فورس سونتريبيت. هاد لا فورس سونتريبيت كتكون العكس ديال لا فورس كولومبيا باش يكون عندي ليكيليبر. كيخدموا بهاد لا غولاسيون اف سي زائد اف كولومبيان. دونك هادي كولومبيا ايت ايكال زيرو باش يكون عندك ليكيليبر. اذا اف سي هي ناقص اف كولومبيان. هاد اف سي كنعرف لا فورمول ديال لي فورس سونتريبيت وكنحطها تما وكنلعب. اولا بامكاني نخدم الا كنت كنعرف لاكسيليراسيون طونجونسيال هي في او كاري على ار. دونك كنعوض لاكسيليراسيون في او كاري على ار وكنعوض لا فورس كما قلت لكم ب 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 زد او كاري ار او كاري. دونك هاد ار هادي نختزل وحده مع وحده. شنو تبقى لي؟ تبقى لي ام في كاري. دونك عقلوا على هادي غنحاول نكتب ام في كاري. دونك هادي ضروري كتحط في لي زيكزارسيس كنحاول نعزلو ام في كاري. دونك شنو هي ام في كاري بهذيك ليكسبرسيون؟ تجيني هي 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 فوا زد او كاري على ار. كندوز مورا كنحسب الانرجي سينيتيك. على كتبت ام في كاري حيت كنضرب الانرجي سينيتيك هي ان دومي ام في او كاري. دونك كتجيني هي 1 sur 8 بي ايبسيلون 0 زد او كاري على ار. اوكي كلشي متبع معاه. هنا لاكسيلاسيون نورمال ماشي طونجونسيال. طونجونسيال لي نول. اوكي حيت لا فيتاس هي كونستونت. دونك هادي اللي عندي هنايا فاش ندير لا بروجيكسيون تبقى لي غير لاكسيليراسيون. ندير لا بروجيكسيون على النورمال ياك حيت اف سي الي سويفون لا نورمال. لا فورس كولومبيان الي سويفون لا نورمال يعني باغ و لاكسيليراسيون نورمال حتى هي الي سويفون لا نورمال. دونك كندير الاسقاط على ان نورمال. سي بون. دونك عليها مشات لي اصلا اتير ايت ايكال زيرو. داكور. بالنسبه ما عرفتش واش ديجا ديمونطرينا اللي كان معايا في الميكانيك. ديجا سنا لو موفمون سيركولير كنا حسبنا لاكسيليراسيون طونجونسيال لاكسيليراسيون نورمال لقينا بان لاكسيليراسيون طونجونسيال كتساوي زيرو ولاكسيليراسيون نورمال كتساوي في او كاري على ار. دونك اللي باقي عاقل شويه على الكور ديال الميكانيك. سينو غادي ترجعوا لي موفمون سيركولير وتعاودوا ديمونطريو هادشي كامل حيت هنا راه نورمال راني خدمت بلا باز ديال فريني. سي بون كلشي اليز هنا. اوكي
وهنا بيان سور كتلاحظوا بان ان حتى هي راه نفس لا ديريكسيون مع اف سي، دونك ما عنديش لي موان لانه نفس لا ديريكسيون. داكور، دونك اول حاجه كنحدد هاد لينيرجي سينيتيك. اوكي، الا بغيت دابا نحدد لينيرجي بوتونسييل، حيت من بعد خصني نحسب لينيرجي توتال. دونك شنو لينيرجي بوتونسييل؟ دونك التعريف ديال لينيرجي بوتونسييل حتى هو خصنا نعرفو ابارتير نوطا، دونك هو اف دي ال ناقص اف دي ال. اوكي، دونك لا فورس هنا شنو هي لا فورس الوحيده اللي عندي هنا؟ هي لا فورس كولومبيان، والديبلاسمون هنا هو ديد ار حيت عندي ديبلاسمون سيفون ار. اوكي، دونك نعاود ندير الشكل اولا ديد ال. دونك هنايا باغ اكزومبل هنا عندي لا فورس، وهنايا كتكون عندي ان ديبلاسمون ديد ال. دونك لو طرافاي هو اف fois ديد ال. دونك هذا نورمال هو لو طرافاي، دونك هذا نورمال لو طرافاي، عطيتو على ليكسبرسيون ديال لو طرافاي. وبما ان كنبينوا بان هاد لا فورس كولومبيان سي اون فورس اللي هي كونسيرفاتيف. اوكي، يعني لو طرافاي ديالها كيساوي ناقص ديد او بي. دونك هنا ما غاديش ندير ديمونستراسيون ديال الميكانيك. دونك اللي خصك تعقل عليه بان لا فورس كولومبيان elle est conservative. Ça veut dire quoi conservatif? Ça veut dire que le travail de là est égal à naqs dérivé de l'énergie potentielle. Ok? Donc, il a besoin de le travail d'une force. Je viens de dire le travail. Ou F fois déplacement. Ok? Donc, il y a un déplacement maximum de R. Donc, on met DR et DR. Je vais dire l'expression d'IL. La force. Il y a un مشكل F قلنا suivant travail هنا غادي comprendre نسيت l'expression ديال l'énergie potentielle. فاش كتكون F كتكون ناقص دي او بي ناقص غراد تكون او كاري سور 8 بي ابسيلون 0 ار. لا l'expression جينيرال اللي كنا درنا في ميكانيك نسيت ليا. فاش كتكون كونسيرفاتيف قلنا لينيرجي كتكون كتساوي ناقص دي او بي. هاد ليكسبرسيون صحيحه اللي عقلها هي نسيت ليا. وي صح. اوكي، ناقص دي او بي. وي وي داكور، دونك هنايا الا بغيت او بي، دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي نطلع ناقص لانتيغرال ديال هذه اللي هي ناقص لا فورس قلنا في هذه الحاله ديالي في ديد ار اللي هي ناقص لا فورس شحال قلنا هي 1 sur 4 بي ابسيلون 0 لا فورس كولومبيان ناقص زد او اولا زائد زد او في ناقص او ديال الالكترون مقسوم على ديستونس او كاري فوا ديد ار. دونك هذا الموان هذا غادي يمشي مع هذا الموان يجيني زد او كاري. وهذا الانتيغرال هذا شنو غادي يعطيني؟ دونك هذا الانتيغرال هذا غتخرج لي 1 sur 4 بي ابسيلون 0 او او كاري زد او او كاري غيبقى لي ديد ار على ار او كاري. وشنو هو ديد ار على ار او كاري؟ الانتيغرال ديال 1 sur x او كاري هو ناقص 1 على ار. دونك كتجيني بليس اون كونستانت بيان سور انا واحد لا كونستانت خصني نزيدها لا انتيغرال 1 sur 4 بي ابسيلون 0 زد او كاري قلنا هنايا موان 1 sur r plus هاد لا كونستانت دانتيغراسيون. دونك هادي هي لينيرجي بوتونسييل. سي بون. الا بغيت نحدد هاد لا كونستانت هادي شنو كنعرف؟ دونك شنو لينيرجي بوتونسييل؟ راه هي لينيرجي دانتيراكسيون ياك. يعني لينيرجي بوتونسييل ا لانفيني ايت ايكال ا 0. علاش لينيرجي بوتونسييل فاش كتمشي ار لانفيني خصك كتساوي 0. عندك دو زوبجي ياك بيناتهم واحد لو غيو غادي كبعد يعني غادي لانفيني دونك تمشي 0. يعني كل ما عندك واحد جوج ديال لي زوبجي بيناتهم واحد لانتيراكسيون كل ما بعدت هذوك لي زوبجي كل ما ديك لانتيراكسيون غادي تقلل. دونك الا سكت هذاك لوبجي لانفيني صافي ما تبقاش انتيراكسيون. اوكي، دونك عليا فاش كنقولوا ار انفير لانفيني لينيرجي دانتيراكسيون لينيرجي بوتونسييل حتى هي طون فير 0. دونك هنا غادي تعطيني بان لا كونستانت مالها طون فير est égal à 0. C'est bon? مفهوم هاد لا ديمارش؟
اوكي واش كلشي فهم هذا ديمارش. دونك لقيت بان الانرجي بوتونسيال هي هذه ديال الالكترون ديالي، وهاد لا فالور هذه راه كتساوي ناقص جوج او سي اللي حسبت قبيلات. حيت قبيلات راه حسبت او سي، قلنا او سي هي هذه، هي 1 sur 8 زد او كاري فوا، ولا ضربتي هادشي في جوج ولا في ناقص جوج تعطيك او بي، حيت او بي فيها ناقص واحد على. داكور. دابا الا بغيت نحسب الانرجي توتال، دونك الانرجي توتال هي الانرجي سينيتيك زائد او بي. الانرجي سينيتيك هي او سي، او بي قلنا كتساوي ناقص جوج او سي. هنا باش نسامبليفيو صافي ناقص جوج او سي، دونك كتجيني او سي ناقص جوج او سي هي ناقص او سي هي ناقص واحد هذه زائد او كاري على ار. دونك هنا لقيت الانرجي توتال ديال الالكترون ديالي. اوكي دونك هاد لا بارتي هذه مهمه بزاف في الموديل ديال البور، كتحطوا فيها حتى لي زيكزارسيس، يعني خصني نعرف نديمونطري هادشي كامل. واش كلشي فهم لا ديمارش؟ وي. اوكي بالنسبه لي زوت. اوكي دونك هادشي فيه شويه ديال الميكانيك اللي قرينا. سي بون. دونك هنا ديمونطريت الانرجي توتال. دونك هاد لا فورمول كما كتلاحظوا كتغولي الانرجي مع لو غيون ديال الالكترون. ار راه هو لا ديستانس ما بين لو نوايو وما بين الالكترون ديالي، بين النوايو وما بين الالكترون. اوكي دونك هادشي كامل قلنا. داكور دونك نشرح بعدا علاش كاين مشكل هنايا هاد ليكسبريسيون هادي. في نظركم عندي واحد الالكترون ياك، بون هادي دابخي الالكتروديناميك كلاسيك، دونك دابخي الالكتروديناميك كلاسيك هي الالكترومagnétisme. تقراو حتى الاسكان اس 3 اسكان. كنعرفوا بان نامبورط كيل شارج شنو هو الالكترومagnétisme، هي فاش كتشد واحد لا شارج كتحركها. دونك هذيك لا شارج فاش كتحرك شنو كتعطيني؟ ال ايمي ان ريونمون. يعني الالكترون فاش كيتحرك مالو راه كيعطيني ان ريونمون. سي بون. فاش يكون عندي واحد الالكترون دونك هادشي دابخي لا تيوري هادي، لا تيوري ديال الالكتروديناميك كلاسيك ولا ديال الالكترومagnétisme. Un électron en mouvement, l'électron c'est une charge. Donc automatiquement, ce émet du rayonnement. Donc, la conclusion que ça veut dire que la matière, c'est un rayonnement. L'électron est toujours en mouvement. Donc la matière, c'est un rayonnement. Ou là, ou là, c'est un excité. فهمتوا شنو بغيت نقول؟ اوكي واش فهمتوا شنو كندول نعاود؟ بدا يجيني الناس. Monsieur Out, s'il vous plaît. اوكي دونك دابخي الالكترومagnétisme كتقول لي بان نابورت كيل شارج الا كانت اون موفمون غادي تعطيني ان ريونمون. الالكترون راه سي اون شارج ياك، لا شارج ديالو هي ناقص او، الي اون موفمون دونك اوتوماتيكمون خصها تعطيني ان ريونمون. داكور. يعني هذا الالكترون اللي كيدور هنايا خصو يعطيني دي ريونمون. وشنو كتكون قبيلات فوقاش يكون عندي لو ريونمون؟ هي فاش كيدوز الالكترون من واحد لو نيفو لواحد لو نيفو، فاش كيبغي يرجع عاد كيعطيني لو ريونمون. يعني راه ماشي ديما الالكترون كيعطيني ريونمون. داكور. دونك هنا كاين بروبليم مع الاكسبيريونس. الاكسبيريونس كتقول لي لا ماتير فاش كتكون بوحديتها ما كتعطينيش الضوء، ما كتغيونيش. فوقاش كتعطيني لو ريونمون حتى انا كنكسيديها، سواء كنسخنها سواء كنضربها بالالكترون سواء كنضربها بان فوتون، هذيك الساعه عاد كتعطيني لو ريونمون. دونك هنا كاين مشكل مع الاكسبيريونس. الحاجه الثانيه اي حاجه كتعطي لو ريونمون شنو غادي يوقع لها؟ غادي تبقى تفقد الالكترون، تبقى تفقد الانرجي ديالها. اوكي بحال عندك واحد الطوموبيل
الطوموبيل فاش كتحرك راه نورمالمون راه كتحرق لينيرجي، يعني راه كتفقد لينيرجي. يعني هاد لينيرجي توتال اللي حسبت هنايا اولا مشينا للانرجي سينيتيك، يعني الانرجي سينيتيك هاد الانرجي سينيتيك نورمالمون خصها تبقى تنقص غادي وكتنقص، حيت الالكترون راه كيدور يعني، وهذاك الدوران راه كيكلفو واحد الانرجي ياك، واحد الحاجه كدور ياك، الالكترون واحد الحاجه كدور كتخسر الانرجي. دونك شنو خصها توقع؟ خصو يبقى يدور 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 حتى لواحد اللحظه غادي يضرب ليا في النوايو. كاينه ولا ما كايناش؟ وي وي. عندي واحد الحاجه كتخسر الانرجي كدور، كتخسر الانرجي في الدوران، دونك واحد اللقطه تبقى تخسر حتى تدخل في النوايو. سافدير ما عنديش لا ماتيير. دونك الا كان الالكترون ديال لي زاتوم اللي كاينين في الانيفير كاملين كيدخلوا في النوايو، سافدير ما عنديش لا ماتيير، ما بقاتلياش الي انستابل، ما كاينش حاجه سميتها لا ماتيير. دونك هذا لو موديل هذا ما كيفسر ليا والو. اوكي، دونك هنا لقيت واحد المشكل مع لا فيزيك. دونك هادشي اللي قريته تقرا في البروميير اني كيتسمى لا فيزيك كلاسيك. دونك هادشي الالكترومغنيتيزم، الثيرموديناميك، ميكانيك دو بوان، ميكانيك نيوتن، هذوك العلماء كاملين كيتسموا داخلين في لا فيزيك كلاسيك. لا فيزيك كلاسيك بقات خدامه حتى القرن 19. جاو هاد المشاكل هادو ما عرفاش تفسرهم، قالوا خصنا اون نوفيل فيزيك اللي خصنا نصوبوها اللي خصها تفسر ليا هادشي. دونك هاد لا نوفيل فيزيك شنو هي لا فيزيك كوانتيك. لا فيزيك كوانتيك غادي تبدا ليا مع بور هو اول واحد غادي يهضر على لا كونتيفيكاسيون. دونك كوانتيك جايه من لو تيرم كونتيفيي، يعني راه مكممه. اوكي، سافيدير في لا ميكانيك كلاسيك كنعرفوا بان الانرجي سينيتيك راه شي حاجه اللي هي كونتينيو. اوكي، فاش كنا كنحسبوا الانرجي سينيتيك اللي عقلتو بالنسبه للسيطر هارمونيك كتلقاو شي حاجه بحال هكا، الانرجي بوتونسيال كتلقاو شي حاجه بحال هكا. دونك شي حاجه اللي هي فونكسيون اللي هي كونتينيو. هنايا ما خصنيش نفسر، يعني هاد الاكسبيريونس هادي ما كتفسرش بالانرجي كونتينيو، خصها ضروري تفسر بالانرجي اللي هي كونتيفي بار دي كونتيتي. سي بون، فهمتوا المشكل ديال لا فيزيك كلاسيك دابا الالكتروديناميك كلاسيك علاش اللي اون كونتراديكسيون مع ليكسبيريونس؟ حيت دابخي الالكتروديناميك الالكترون اون موفمون سا فيدير ال ايمي دي ريونمون. فاش غادي يعطي هذيك لو ريونمون سا فيدير غادي يخسر الانرجي، حيت لو ريونمون راه كتكلف واحد شويه من الطاقه ديالو. فاش يبدا يخسر هذيك الانرجي غيخسرها من الانرجي سينيتيك، يعني لا فيتاس ديالها تبقى تنقص تيجي غادي يلقى راسو. علاش غادي يلقى راسو لداخل؟ حيت قلنا راه كاينه واحد لا فورس الكترو كولومبيان اللي هي كتجر لداخل. ماشي وي، لكن بور ماشي لقى واحد الاكسبليكاسيون تقريبيه، يعني قالوا بانه كاين واحد الغايه واللي ما يقدرش يفوتوا اغلي واغلي. دابا قلت لك هذا الالكتروديناميك كلاسيك شنو كتقول لي؟ بور هو اللي غادي يحط هذه القضيه ديال الكونتيفيكاسيون. دونك يعني بور ماشي هو اللي قال هذا روذرفورد وصحاب الكلاسيك. اوكي، دونك الكلاسيك لقاو هذا المشكل هذا، الا خدمنا بهذوك لي تيوري اللي كانوا في هذيك الوقيته ما كيفسروا لياش هذا لو فينومين هذا. اوكي، دونك بور باش يحل هذا المشكل شنو غادي يقول؟ اول حاجه غادي يقول هذه كتسمى البوستولا ديال بور. دونك هادشي نورمالمون خصكم تريزيموه مزيان. اوكي، دونك نبدا بالبوستولا ديال بور. دونك بوستولا ديال بور، اول بوستولا كيقول لي بان اول حاجه بان هاد لي زوربيت اللي كيدور فيهم الالكترون، هذا غنسميو كما قلت لكم دي زوربيت. بور غادي يحاول غير يلقى كومبرومي. اوكي، يعني ما غاديش حتى هو غادي يفسر شنو كيوقع. دونك هادو هما لي زوربيت. هذا قلنا هنا عندي النوايو وهنا عندي الالكترون ديالي. اوكي، دونك بور باش يفسر هذا البروبليم هذا، يعني باش ايفيتي هذا الكاتاستروف، حيت راه شي كاتاستروف الالكترون كيهبط لك النوايو صافي دير راه ما بقات لك شي حاجه سميتها لا ماتير. اوكي، دونك باش يحيد هذا الكاتاستروف بور شنو غادي يسيبوزي بان الالكترون كيدور على واحد لي زوربيت، واحد الدوائر، وهذوك الدوائر اللي سون كونتيفي ما يمكنلوش يخرج منه، ما يمكنلوش يتواجد في شي بلاصه من غير هذيك الدائره. يا اما غادي يكون هنا، يا اما غادي يكون هنا، يا اما يكون في هذه الدائره هذه، يا اما يكون في هذه الدائره هذه. اوكي، دونك هنايا سا فيدير شنو دار بور؟ كونتيفيا لو غيون. حيت قال لك سوا غادي يكون في هذا لو غيون، هذا الشعاع هذا، سوا غادي يكون في هذا ار2، سوا غادي يكون هنايا في ار3. يعني لو غيون
ني با اون فونكسيون كونتينيو، حتى هي غادي تكون ديسكونتينيو. يعني في هذا القنت هذا، في هذه لا ريجيون هذه، الالكترون امبوسيبل يكون هنايا، انتردي عليه يكون هنايا. اوكي سي بون. دونك هنايا هادشي بالهضره بلا فيزيك غادي يقول بان لو مومون سينيتيك الي كونتيفي. ça veut dire quoi quantifié؟ ça veut dire كيساوي واحد ان في واحد اش بار، ان ان لونتي. دونك كتشوفوا كونتيفي عندها علاقه بالبلونتي، يعني سواء غادي تكون كتساوي واحد اش بار، سواء جوج اش بار، سواء ثلاثه اش بار. ما يمكنش تكون كتساوي 1.1 ولا 2.3، يا اما واحد يا اما جوج يا اما ثلاثه. اوكي هذا هو نورمال، هذا هو المومون سينيتيك سيغما. دونك الا عقلتوا على المومون سينيتيك شنو كتقولوا؟ هو او ام فيكتوريال ام في. دونك الا درتي الموديل دونك كطلع الموديل هنايا. او ام في هذه الحاله ديالي شنو هو؟ او ام هو لو غيون، دونك هو ار و ام فوا لا فيتاس ار ام في. قال فور دونك البروميير بوستيلا غادي يقول لي بانها كتساوي واحد ان في واحد اش بار. هاد اش كتسمى لا كونستانت دو بلانك، و ان سي ان نونتي. اوكي دونك هادشي اللي هضرنا عليه دابا، اللي هضرنا عليه بالهضره ماتيماتيكمون هادشي اللي كيعني بان واحد لا غروندور اللي هي المومون سينيتيك غادي تكون سواء غادي تكون كتساوي واحد العدد في واحد الكونستانت اللي غادي تسمى لا كونستانت ديال بلانك. وهذا ان هذا غادي نسميه لو نومبر كوانتيك برينسيبال. علاش غادي نسميه نومبر كوانتيك برينسيبال؟ حيت من بعد كاين بزاف ديال لي نومبر كوانتيك. دونك هذا برينسيبال، كاين سكوندير اكسيتيرا. دونك حنا هذا هو الان، ان هو اول نومبر اللي غادي يبان ليا في الانرجي، دونك عليه سميتو برينسيبال. سي بون. دونك هذه كتسمى البروميير بوستيلا ديال بور. دونك الا مشى طلب منك في الكور شنو هي البوستيلا ديال بور، غتقول بان المومون سينيتيك الي كونتيفي. اوكي داكور. الا مشينا بلو مومون سينيتيك دابا، دونك الا طلعت لهنا الاو كاري، درتي الاو كاري شنو غادي تجيك؟ كتجيك هاد لا هادي، طلعتي كلشي او كاري. هنا طلعت الاو كاري باش نبين ام في كاري اللي عندها علاقه بالانرجي سينيتيك. دونك ام في كاري غادي تجيني نشد واحد الام لهنا، نقسم هنايا على ام ونقسم هنايا على ام، دونك باش تجيني واحد الام هنايا. اوكي دونك ام في كاري شحال حسبت قبيلات؟ الا عقلتي قبيلات غادي نحسبها قبيلات ام في كاري لا ميكانيك نيوتن. لقيناها هي هذه، قلنا هي 1 sur 4 بي ايبسيلون زائد او كاري. سي بون. غندير ليغاليتي مع هادشي ديال بور. داكور. ومن هاد ليكسبرسيون هادي غادي نحاول نعزل هاد 1 sur ايبسيلون 0 زائد او كاري. علاش؟ حيت هي اللي غادي نعوضها في الانرجي توتال. اوكي دونك هنايا باش نستفوا لي زيدي نورمالمون كان ليا خصني نكتب، نرجعوا للانرجي سينيتيك باش تعقلوا. دونك الانرجي توتال لقيتها هي هذه 1 sur 4 بي ايبسيلون زائد او كاري على ار، حسبتها بنيوتن. اوكي والانرجي سينيتيك هي هذه، هي هاد ام في كار اللي حسبت قبيلتها، هي ام في كار اللي حسبت قبيلتها. اوكي غندير ليغاليتي. دونك باش ندير ليغاليتي بلو موديل ديال بور نلقى هاد ليكسبرسيون هادي. اوكي دونك لوغيون هنايا يمكن لي نجبد ليكسبرسيون ديال لوغيون. هنايا راه عندي واحد ار يمكن لي نجبد ار. دونك شنو كنلاحظ من هنا؟ الا جبدتي ار شحال تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هي ان كاري اش كاري على بي مقسومه على ام زائد او كاري، وهاد ايبسيلون زيرو كانت لتحت تولي هنايا الفوق، يعني هي ان او كاري اش او كاري ايبسيلون زيرو. هنا تبقى لي بي ام زائد او كاري. يعني لو غيون شنو كيساوي؟ il dépend على بواحد ان. دونك انا نبقى نكتب ار ان كيساوي واحد لا كونستانت. هاد لا كونستانت غنسميها ا زيرو فوا ان او كار. هنايا انا بينت بان لو غيون مالو الي كونتيفي، يعني الشعاع راه ماشي نامبورط كيل، ما كياخذش نامبورط كيل فالور. سواء غادي يكون هو واحد ا زيرو، الا كانت ان تيكالا واحد يكون هو ا زيرو، الا كانت ان تيكالا جوج يكون هو 4 ا زيرو، سواء 16 ا زيرو. اوكي دونك هذه معناتها كونتيفي، يعني ما كياخذش نامبورط كيل فالور. اوكي دونك انا كونتيفيت دابا لو غيون ا زيرو كيتسمى لو غيون دو بور كيساوي 0.5 انغشترونغ.
غندوز دابا لينيرجي. دونك لينيرجي توتال حسبناها قبيله، لقينا هي هاد ليكسبريسيون. الا درت ليغاليتي هذيك زد او كار اللي كون قبيلات عوضتها بالاكسبريسيون اللي فيها ان، اولا عوضت شديتي هاد ار هذا عوضتيها بهاد القيمه هذه اللي لقينا هنايا ا 0 ان او كاري، شنو كتلقى؟ كتلقى لينيرجي اون فونكسيون ديال ان او كاري، غتلقاها هي هذه اللي هنا تحت. دونك غتسامبليفي شويه. دونك لينيرجي توتال ديال الالكترون كتساوي ناقص او 0 مقسومه على ان او كاري، نورمالمون هنايا فوا زد او كاري. بالنسبه للهيدروجين زد ايتيكال 1، دونك كتكون هي او 0 ناقص او 0 على ان او كاري. سي بون. واش هاد لي ديمارش ماتيماتيك واش باينين ولا خصني نديمونطريو وحده بوحده؟ نورمالمون راه تقريبا في هذا البي دي اف دابا نصيفط لكم، يعني راه فيه لي ديمارش كاملين، يعني تشدوه غير تعاود بشويه عليك يبان لكم لي سامبليفيكاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. سي بون ولا نديطاي؟ دونك اللي ما فهمتش شي حاجه خصو يوقفني. اوكي واش نمشيو ديمونستراسيون ولا كيفاش؟ اوكي اوكي دونك غادي نمشيو حاجه بحاجه. غادي نحط قدامي غير لي فورمول اللي ديمونطريت عليهم قبيلات بالنسبه لار ان. اوكي دونك غنمشي نحط هذا نجيبو لهنا. اوكي باش هكا، حيت هذا نورمالمون غادي تلقاهم حتى في لي زيكزارسيس. اوكي نطلعو فوق شويه. اوكي كلشي عارف كي درت وصلت لهنا. هاد القضيه هذه قلنا في باللوا ديال نيوتن، كلشي عارف كي درت وصلت لها. دونك او توتال ماشي ما كيكتبش. اوكي اوكي دونك شنو ديمونطرينا ان او توتال قلنا هي ناقص 1 على 8 بي إبسيلون 0 زد او كاري مقسومه على غادي مفهومه. واش مفهومه هذه؟ ضرب. وي اوكي بالنسبه للبوستيلا ديال البور شنو قلنا؟ البور قلنا المومون سينيتيك الي كونتيفيي، الموديل ديال المومون سينيتيك الي كونتيفيي وكيساوي ان اش بار، يعني ام في، حيت قلنا المومون سينيتيك هو ام في فوا ار. دونك انا نسميها بيتي ار حسن. اوكي دونك شنو غادي ندير؟ غادي نشد، وهذه ما ننساش بان هذه انرجي سينيتيك قلنا قبيله راه هي ناقص 2 او سي، بينا بان هي ناقص 2 انرجي سينيتيك هي ناقص او سي بلوتو، او سي ناقص 2 او سي هي ناقص او سي. اوكي دونك هاد ليكسبرسيون هادي راه هي ناقص او سي، يعني هي ناقص 1 دومي ام في كاري، ناقص 1 دومي ام في كاري. دونك هنا نشد هاد السيغما هادي، غادي نحاول نبين ام في او كاري. اوكي حيت هنايا راه كان قبيله حسبت ام في او كاري بوحديتها، هي هادي ام في او كاري. دونك يمكن لي حطيتها هي هنايا ام في او كاري قلنا هي 1 sur 4 اي إبسيلون 0 زيد او كاري على ار. دونك هادشي اللي غادي نحتاج باش نكمل الحساب. دونك غادي نشد هاد السيغما هذا نطلع له او كاري، دونك تجيني ام او كاري في او كاري ار او كاري كيساوي ان او كاري اش بار او كاري. اش بار هي اش على 2 بي، كيكتبها اش بار، كاين اللي كيكتب اش على 2 بي، دونك انا باش نسامبليفيها نسميها اش بار. اوكي دونك نشد هنا غادي نقسم هادشي كامل على ام، تجيني ام في او كاري ار او كاري، وهاد ار تاع هادي غادي نجيبها ليه تجيني هي ان او كاري اش بار او كاري على ام ار او كاري. سي بون.
هاد l'expression est égale à l'expression, donc on dit l'égalité. Donc 1 sur 4 pi epsilon 0 ZE au carré la R est égal N au carré H bar au carré MR au carré. Ok, واحد الار هنا تمشي لي مع هذه، انا كنقلب على لوغيون دونك على هاد الار هذا، دونك شنو غادي تجيني؟ غتجيني ار est égal N carré H bar au carré على ZE au carré، وهاد 4 بي إبسيلون 0 غادي تجيني الفوق 4 بي إبسيلون 0. اوكي، غادي نشد هاد ان او كاري نحطها هي التاليه، هنا غادي نكتب 4 بي إبسيلون 0 اش بار او كاري على زد او او كاري غتعطيني ار. هذه غادي نسميها هي كما قلت لكم لوغيون ديال بور كيتسمى ا0 فوا ان او كاري، وهاد ار il dépend بواحد لو نومبر ان غادي نسميه ار ان. دونك هنا بينت بان لوغيون il est quantifié. Ça veut dire quoi quantifié? Comme ça veut dire qu'il ne prend pas n'importe quelle valeur. Soit il est quand حيت هاد n راه en entier ياك appartient à n étoile، يعني سوا غادي يكون كيساوي 1 سوا غادي يكون كيساوي 2 سوا 3 سوا 4. يعني r سوا غادي يكون هو a0 سوا هو 4 a0 سوا هو 16 a0 اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي، دونك هنايا قلنا بان لوغيون est quantifié. نرجع دابا للانرجي. الانرجي توتال قلنا هي هذه، هي زد او كاري طاشي، قلنا هي ناقص واحد على ناقص ام في كاري على جوج. ام في كاري قلنا هي هذه هي ام في كاري. غنشدها نعوضها دابا في الانرجي، تعطيني الحيله هي هادشي. يلا شنو تجيني الانرجي توتال؟ كتساوي قلنا ناقص ام في او كاري على جوج كتساوي ناقص ان او كاري اش بار او كاري على ام ار او كاري. نضرب ام على جوج، هاد ام على جوج اللي عندي هنايا. اوكي، لا بلاتي قلنا ام في او كاري عوضتها، قلنا ان او كاري اش بار او كاري على ام ار او كاري. اوكي، كاينش هاد ام هادي سي بون. وهاد ار ان نعوضها حتى هي بقيمتها، حيد هي هادشي. دونك الا درت شي فاطا قولها لي حيت انا كنكتب شي قدام شي. دونك ام في او كاري هنا راه واحد الجوج ياك، كاين واحد الجوج هنايا، هاد الجوج هادي ام في او كاري هي هادشي، ها هي ام في او كاري ان او كاري اش بار او كاري على هاد ار ان قلنا غادي نعوضها بقيمتها، هاد اللي حسبت قبيلات اللي هي ها هي ار، اولا نعوضها ب ا0 ان او كاري باش نسهلها هي الحساب. دونك شنو غادي تجيني؟ غتجيني ناقص ان او كاري اش بار او كاري على جوج ام ار او كاري قلنا تجيني ا0 او كاري ان على بويسونس 4، غتمشي لي وحده مع وحده غتبقى لي ناقص اش بار او كاري على جوج ام ا0 او كاري، وهنايا واحد على ان او كاري. دونك هنا بينت بان الانرجي توتال كتساوي واحد لا كونستونت مقسوم على ان او كاري. بلاتي واحد الزد هنايا، فين مشات لي واحد الزد؟ الزد فين مشات؟ هنا ما كاين، هي الزد دخلتها في ا0. اوكي، دونك ا0 فيها الزد. نشوف ليكسبريسيون ديال ا0 واش ندخل فيها الزد ولا زد نخليها بوحديتها. ما خصهاش ديبوندي بزد. ا0 نسميو ا0. اوكي، دونك ما نكتبوش فيها زد، خليوها بوحديتها. دونك ا0 هنايا كتبوا ان او كاري دونك على زد هنا على واحد الزد. اوكي، هاد ا0 فيها غير هادشي، هاد لي تيرم هادو. سي بون. اذا غادي نرجع للاكسبريسيون ديال الانرجي. قلنا هاد ا0 هنا راه نورمال عندي واحد زد او كاري، دونك زد او كاري جو بونس غتجيني الفوق زد او كاري هنايا، وكنلقى الانرجي اون فونكسيون ديال ان. اوكي، دونك اون فان كونت غادي نلقى بان حتى الانرجي كديبوندي بهذيك ان كتساوي واحد لا كونستونت غادي نسميها او 0 مقسومه على ان او كاري. دونك هذه الا كانت زد ايتيكال ان يعني بالنسبه للهيدروجين، الا كانت زد ديفرونت كضرب هنايا في واحد الزد. سي كلير. دونك لو ريون دو بور كيساوي 0.5 انشتروم، يمكن لكم تحسبوا هاد لا كونستونت كامله. دونك في التمام كيقول لك حسب لي هاد لي كونستونت، يعني خصني نتريني شي شويه حتى في لي كالكول.
دونك هادشي اللي درنا دابا شدينا الانرجي توتال اللي حسبنا الفوق عوضنا ار بالقيمه ديالها هاد ار هذا عوضته بالقيمه ديالها ار قلنا فيه ار شنو كيساوي ار قلنا هو ا 0 ان او كاري بالنسبه للهيدروجين دونك من بعد ديك الساعه الا كان شي هيدروجين كضرب في زد وبينا بان الانرجي توتال قلنا هي ناقص او 0 دونك هنا راه اعتبرت زد ايكال 1 دونك الا كان زد ديفيرون 1 يعني بوغ ليدروجين 8 شنو ندير نكتب ناقص او 0 و زد او كاري على ان او كاري اوكي هذا بوغ زد ديفيرون 1 يعني ان هيدروجين 8 سي بون دونك دابا ماتيماتيكمون بينت بان الانرجي اللي كونتيفي وكتساوي واحد لو نومبر على ان او كاري الانرجي ني با كيلكونك اوكي دونك ابارتي من هاد لي ريزولتا الانرجي اللي كونتيفي اوكي مفهوم دابا هادشي اللي كندير ولا جروبنا ديال الشيمي عيان وانتم كثار مني اوكي واش صافي مزيان لحد الان واش كلشي مزيان الناس وصار جوج اللي متبعين ولا دونك صراحه انا درت واحد الزربه كبيره صراحه بغيت نزرب هاد الكره هذا بغيت نزرب هاد الشابيط نورمال هاد الشابيط راه كياخذ واحد جوج ديال لي سيونس مي حاولت نديرو غير باش ندخلو لو موديل كوانتيك باش يبقى لنا الوقت نخدمو لي زيكزارسيس حيت الا بقينا معطلين في الكور نشدو فيه بزاف ما غاديش نافونسيو في لي زيكزارسيس دونك ندير واحد ريكابيتيلاسيون كيفاش خرج لك واحد الريزومي ديال هادشي اللي هضرنا عليه اوكي دونك اول حاجه اللي سولتكم لو موديل دو بور فين صالح كاين تيب داتوم اللي صالح فيه وصالح في نامبورط كيل اتوم ولا كاين واحد سيغتان تيب ديال لي زاتوم باش تعرف مزال متبعين معايا هيدروجين على غير في لي زيدروجين غير في لي زاتوم اللي عندهم ان سيل الكترون اوكي دونك نامبورط كيل اتوم اللي عندها زد بروتون مي كيدور عليها ان سول الكترون من بعد غادي نشوفوا لو موديل اللي غادي يجيو مور بور اللي هو الموديل ديال سلاتير بوغ نامبورط كيل الكترون عرفتي كيفاش كنحسبوا الانرجي اوكي دونك بور شنو هي البوستولا ديال بور مناش نطلق بور شنو كونتيفيا باش يفسر لي ريزولتا اكسبيرمونطال شنو افترض مومون سينيتيك مومون سينيتيك اللي كونتيفي داكور دونك انا كونتيفيت لو مومون سينيتيك فاش كونتيفيت لو مومون سينيتيك شنو عطاني هنا مومون سينيتيك ça veut dire que sigma est égal à nh bar دونك فاش كونتيفيت هذا عطاني لا كونتيفيكاسيون ديال لو غيون يعني هذا لو غيون اللي كيدور عليه الالكترون اللي هو ار ان الي كونتيفي يعني ما كيساويش نامبورط كيل فالور سواء يكون كيساوي ار 1 سواء ار 2 سواء ار 3 اكسيتيرا يعني يعطيني لو غيون الي كونتيفي وفاش عطاني لو غيون كونتيفي شنو عطاني اون فيت فاش عاود عطاني لو غيون في ليكسبرسيون ديال الانرجي لقيت بان الانرجي الي كونتيفي هادشي اللي باغي نوصل انا لقيت بان حتى او راه كديبوندي بواحد ان ار قلنا كيديبوندي بواحد ان وشنو سميت هاد ان هذا قلت لكم ان هو لو نومبر كوانتيك برينسيبال سي بون دونك تكون بان هذا الموديل ديال بور كيفسر لي ريزولتا اكسبيرمونطال يعني لقى بان الانرجي اللي كونتيفي كما لقينا في الاكسبيريونس حيت الاكسبيريونس الريزولتا ديال الاكسبيريونس بان الانرجي اللي كونتيفي ما تنساوش بان او هي
هذيك ديال الطابع اللي حسبت في الاول كتساوي واحد لا كونستانت ديال غيدبير 1 sur n au carré 1 sur p au carré. اوكي دونك ها هو في الموديل ديال بور اكسبليكي هادشي اللي لقيت في لي ريزولتا اكسبيريمونطال في لو امبيريك. مي المشكل في هذا الموديل ديال بور كما قلت لكم بان صالح غير بالنسبه للهيدروجين وليزيدروجينويد. دونك دابا شنو خصني نقلب على واحد لو موديل اللي يكون بلوز ادابتي. لي زاتوم كيتسموا لي زاتوم بولي الكترونيك، يعني فيهم بزاف ديال لي زيكترون ماشي الكترون واحد. دونك هاد لي زاتوم هادو بولي الكترونيك شنو غادي نستعمل؟ شكون اللي ديجا قراهم؟ يلا شنو هو الموديل؟ دونك قلنا هذا الموديل ديال بور غير بور لي زيدروجينويد. دابا بور لي زاتوم بولي الكترونيك غادي نستعمل لو موديل دو سلاتر. هذا غادي يكون لوبجي ديال لا سيونس اللي جايه حيت فيه شويه بغيت شي شويه. دونك سلاتر غادي يبروبوزي واحد لو موديل صالح حتى بالنسبه لي زاتوم اللي فيهم بليزيور الكترون. اوكي بيان سور غادي يستعمل حتى هو لي زابروكسيماسيون. سي كلير؟ اوكي يلا بداو صوبوا لي التي دي رقم واحد. قال لي عطاني البوتاسيوم زد ايكال 19 سو فورم دو دو زيزوتوب ستابل كا 39 وكا 41 دوني بور شاك. دونك هادشي ديال ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك شي واحد يجاوبني على هذه نعيطو بسميات قبل ما تهربوا. يلا دوني بور شاك زيزوتوب لا كومبوزيسيون ديال المويان. تعطيني زد تعطيني لو نومبر ديال لي بروتون لو نومبر ديال لي زيليكترون لو نومبر ديال لي نيوترون. اوكي دونك زد هنا عطاني قال لي ايت ايكال 19. دونك الا سولتك شنو هو لو نومبر دو بروتون هو نفس الزد. موان زد. لا بروتون هو زد 19 بروتون ياك. زد هو لو نومبر دو بروتون. اوكي هذه واش ايون ولا اتوم نوتر؟ الا سولتك على لو نومبر ديال الكترون هو نفس الزد. حتى هو زد حيت اتوم نوتر. وكان ايون ما غاديش يكون هو زد. اوكي ولو نومبر ديال لي بروتون نوترون كنخرجوا قلنا شنو قلنا النومبر دوما شحال كيساوي ان بلس زد بليز. خلاص النومبر دو بروتون هو النومبر ديال. دونك هنا عندي ان تيكال بلس زد. دونك هنا عطاني بوتاسيوم 19 ويعطاني زد ديالو. هنا عطاني ا ما ننساش هنا عندي واحد ا. اوكي دونك الا بغيت نستنتج لو نومبر ديال لي نوترون غادي نقول هي ا موان زد. دونك هي بالنسبه ل 39 نديرو 39 ناقص 19 وبالنسبه دونك بالنسبه ل 39 وبالنسبه ل 41 نديرو ان ايكال 41 ناقص 19. سي بون. ايفاليي بالنسبه لا ماس مولير قلنا لا ماس مولير هي هاد ا تقريبا كتكون كتساوي هاد ا. اوكي دونك كتكون هي 39 غرام باغ مول بالنسبه لهذا 41 غرام باغ مول بالنسبه لهذا. اوكي قال لي هنايا ايفاليي هنا لا ماس مولير اتوميك دو شاك ايزوتوب. هنا عطاني لا ماس مولير ديال الميلونج. اوكي دونك لا ماس مولير ديال الميلونج قال لي هي 39.10 غرام مول. وشنو قلنا لا ماس مولير شحال كتساوي؟ الا عقلتوا على الاكسبريسيون ديال قبل قلنا هي لا سوم ديال اكس اي فوا ام اي. اوكي هنا ما عطاني. اوكي دونك هنا ما عطانيش لي اكس اي. دوني بور شاك ايزوتوب تاتاشي ايفاليي لا ماس مولير اتوميك دو شاكان دي ايزوتوب. لا ماس مولير دي بروتاسيون جو بونس ناقصه لي اكس اي حيت هنايا شحال عندي من بوتاسيوم؟ عندي جوج ديال البوتاسيوم. يعني هاد اكس اي هي النسبه ديال البوتاسيوم 39 يعني هي ام كا 39 زائد اكس 2 في ام كا ديال 41 ياك. دونك هنا نورمالمون انا كنقلب على النسبه ديال كل واحد، يعني كنقلب على هاد اكس 1 و اكس 2. وشنو كنعرف؟ شنو هي لا سوم ديال اكس اي؟ هنا واحد و جوج خاصهم كتساوي لا سوم ديال النسب واحد. 100%. كتساوي واحد هي 100%. يعني اكس 1
زائد x2 هي 1 وهنايا عندي x1 فوا m زائد x2 دونك هنا عندك جوج ديال لي زيكواسيون غتخرج x1 وتخرج x2 دونك هنا ما ناقصش شي حاجه حيت لا ماس مولير ديال هذه هي 39 لا ماس مولير ديال هذه تقريبا كتساوي 41 وديروا المعادله ديالكم وتخرجوها مفهوم هذه دونك ندوز دابا الاكسجين دونك هنا عطى لي لي سامبلز لي كونتين لي ميم غادي دير سهر قال واش عندهم هذا راه ولا زد ماشي لي ميم انفورماسيون سينون كاين انفورماسيون بيردو اوكي دونك هنا عطاني او زد ماشي شي حاجه كاين لي نومبر دو نوترون دو بروتون دالكترون اوكي دونك دابا خصنا نجاوبوا عليه كامل نبدا ب ام ان شنو هو النومبر دونك هنا ندير واحد الطابلو ندير ام ان كيما تبلوطا دونك نبدا ببروتون وندير هنا لو نوترون وهنا ندير لي زيليكترون نبدا ب ام ان اوكي 55 25 دونك شنو هو لو نومبر دو بروتون اللي فيه 25 دونك قلنا هذا هو ا هذا هو زد دونك 25 بروتون لو نومبر ديال لي زيليكترون حتى هو غادي يكون عارف شنو غادي نكون عارفو 25 حتى هو 25 حتى هو زد ولو ديال النوترون كنستعمل لا غولاسيون ا موان زد اوكي يعني 55 ناقص 25 يعني هي 30 دونك هادشي بالنسبه لي زاتون نوت غندوز دابا للبرون دونك بي ار بالنسبه لي زيون خصني نخدي هنا عندي 80 هنا عندي 35 اوكي يلا سير البروتون قلنا هو 35 هذه هي 80 ناقص 35 وشنو هو النومبر ديال لي زيليكترون 36 تزادوا واحد تزاد واحد يعني غادي يولي 36 حيت اكتسب الكترون موان صافي راه تزاد عليه الكترون اوكي عندك 35 ديال النوتر زيد عليها واحد هي 36 دونك راك فهمتوا ملي زيد هنا عندي 3 بلس صافي دير كوا اللي سولتك على النومبر ديال 50 غادي نقص منها 3 سي بون والفوسفور 3 موان صافي دير كوا شحال عندهم الكترون غيتزادوا عليه 3 غيتزادوا عليه 3 18 داكور اوكي 18 ياك دونك هادشي كما قلت لكم ديال الدراري الصغار خليو هادشي ديال نزيد ديال الدراري الكبار كاين ماس اتوميك فوتون بريفوار بور لي فير نعطاني مثلا غادي نقلب العلاقه ديال لاصون ديال اكس اي نعطيني الليثيوم 6 الليثيوم 7 دونك نورمال لي تيب ديال ليزيرسيس جو بونس با يكون عندكم فيه مشكل هنا قال لي عطيني لا كومبوزيسيون ايزوتوبيك دونك فاش يقول لي لا كومبوزيسيون ايزوتوبيك سا فيدير عطيني لي بورسونتاج ديال شاك ايزوتوب اوكي دونك هنا شنو هما لي دوني اللي عطاني دونك فاش كيعطيني شي بروبليم فيه لابوندونس ناتورال كنحط قدامي جوج ديال لي فورمول لا ماس مولير ديال الميلونج قلنا كتساوي لا سوم ديال لي زيكس اي فوا لا ماس مولير ديال شاك اليمون وكنحط لا غولاسيون الثانيه هي لا سوم ديال لي بورسونتاج كتساوي 1 الا عطاني جوج ديال هنا شنو عطاني لي ماس اتوميك ديال الاخر 6 واحد فيه 7 وعطاني لا ماس اتوميك توتال هذه راه التوتال ديال الميلونج دونك هذه راه نورمالمون هي 6.943 اوكي وهذه هي ديال ليثيوم 6 وهذه هي لا ماس مولير ديال ليثيوم 7 دونك هنايا الا بغيت نكتب ليكواسيون الاولى غندير هي 6.943 ايت ايكال x1 فوا 6 0 17 زائد x2 فوا 7 0 18 وحتى شنو غادي ندير غندير x1 زائد x2 ايت ايكال ونخرج ليكواسيون ديالي السوليسيون ديالها دونك ندير التعويض وتعاود تلقاو لي x1 و x2 سي بون هادي بروبليم ما عندكمش شي مشكل شكون اللي مازال كيلقى مشكل في لابوندونس ناتورال بيان سور يقدر يعطيك بزاف ماشي ضروري يعطيك غير جوج ديال لي زيزوتوب يقدر يعطيك 4 دونك ما عرفتش واش ديجا حطيت البروبليم ديال اليود اوكي دونك انا حطيت البروبليم ديال اليود دونك اليود نشوف اوكي نشوف يطلع هو يلا غنعيد بالسميات نبداو بهدايه هي اللي كانت معنا من الاول هدايه وهند
يلا هدايا عطاني هنايا لانديوم عنده زد 49 عنده 5 ايزوتوب مي الي فورمي اون بريسك توتاليتي هنا عطاني بان فيه 5 ولكن اللي فيه بزاف يعني الميلونج اللي فيه بزاف كاين غير جوج اي sa masse atomique apparente هي 114 l'un des deux isotopes هو 113 هو اليود 113 كاين لي لوطر شنو هو الثاني يعني خصني نقلب على لا ماس مولير نحسب لا ماس مولير ديال هذيك اللي كنقلب عليه اوكي دونك باش نفهموا البروبليم هنا اوكي قال لي بان اليود في الطبيعه مقسم فيه 5 ديال لي زيزوتوب ياك مي يلاه جوج اللي عندهم نسب مهمه الطبقه الاخر نيجليجابل اوكي ما بين هاد الجوج شنو كاين اليود دونك نسميه 113 اي ان 113 والاخر غادي نسميه اكس ما كنعرفوش اوكي قال لي بان لا ماس ابارونت هي 113 اوكي فين عطاني 114 وقال لي جبد لي هاد اكس هذا دونك نورمالمون بلا ما نحسب الا سولتك هاد لا ماس مولير قال لي لا ماس مولير توتال اوكي هي ديال هذاك الاكس اللي تيكال 114 شنو هي اللي قريب له هاد لي ماس مولير هنا شكون اللي عندها لا ماس مولير 114 هو هذا اوكي دونك هاد الاكس هذا راه اون فيت راه هو هاد اليود 114 علاش اعتبرته هو 114 حيت قلنا بان لا ماس مولير كتكون قريبا كتساوي لا ماس اتوميك او لو نومبر اتوميك ا دونك غير باغ اون سامبل ايدونتيفيكاسيون بلا ما نحسب ما والو بان كتبان لي بان هاد لا ماس اللي كنقلب عليها راه قريبا كتساوي هاد اي سي بون مسيو وي علاش ما قلناش علاش ما خسريناش هذاك اللي عنده 115 كنقلب على الموين حيت الا خديتي فين هو اللوت الثاني هنا عندي 113 دونك نورمالمون غنديرو غير واحد يعني بلا ما نحسبو قلنا اول حاجه خص لا ماس اتوميك ديال لوطخ الاخر شنو خصها تكون خص تكون لا موين ديالها حيت هذه راه نورمالمون انا راه كونط جو مشي ترومبي في لا كيسيون انا قال لك elle est formée en presque totalité de deux isotopes seulement et sa masse atomique apparente est 114 l'un des deux isotopes étant 113 ouais je pense qu'on fait la question هاد 114 هذه ما بينش مزيان واش ديال ليليمون اللي كنقلب عليه ولا ديال التوتال mais elle est formée en presque totalité de deux de ces isotopes seulement et sa masse atomique apparente est 114 خاصها تكون ديال التوتال نقدروا نقارنوا مع ديال التوتال هو اللي كيكون قريب باش ناخذوا 114 اوكي دونك خصني نقلب دونك الا فتحت هذه هي التوتال دونك الا كانت هذه هي التوتال فوالا كاين كابطال ناخذ 100 تجيني اكس 1 ديال لا ماس مولير ديال اليود قلنا 12 1113 زائد اكس 2 ديال لا ماس مولير هذاك اللي كنقلب عليه ما عرفوش اكس نسميه اكس هذه قلنا تكون كتساوي 114 بوين وهنايا عندي لا سوم ديال اكس 1 زائد اكس 2 est égal هذا قلنا الاخر ديالو هي 113 دونك خصني نخرجها له ونشوف من قريبه ولكن الصدره ما عندناش لي بورسونتاج كاينين بزاف ديال لي زانكون هنا عندي 3 زانكوني وي هذا ما كنعرفوش دونك لا جوج ديال لي زانكوني بامكاني نحلهم ماشي مشكل هذا المشكل في هذا ام اكس دونك جو بونس هذا كيقصد ليا بيز اتر كون وي دونك هنا السؤال ما بينش مزيان جو بونس هذه كيعطي لي ديال ليليمون اللي هو انكوني يعني سوا غادي يكون هذا سوا غادي يكون هذا يعني سوا غادي يكون 114 سوا 115 حيت هاد لا فالور غادي اونتر هاد لي دو هذا ولكن الصدر واخا كاينه صفر فاصلة مجموعين ديال الفرق راه ما يمكنش ناخذوا ديال الكنز حيت هذيك راه كدير ديفيرونس دونك خصنا ناخذوا اللي قريبه بزاف لا بلاتي اللي قريبه بزاف 115 ولا 114
واخا تكون هذيك صعيبة لينا بزاف 115 كنمشيو غالبا كنركزوا على دو نومبر اللي هو كبير. راه 114 راه 0,82 راني كليجا ديفون 100. وي فهمتك. دونك هنايا دونك انا داير صراحه وي جو بونس ناخذ 115 هذا اليوم ديال 115. جو بونس انا ليدي ديال التمرين وقيلا غير نقارن نشد هذه ونقارنها مع هاد 114 و 115 نقول بان 114 قريبه 0.8 قريبه ل 115. دونك اليود اللي كنقلب عليه هو هذا اليود 115. يمكن انا ما كاين لا كالكول لا والو. اوكي نفهموا هاد ليدي ديال هاد التمرينات. صراحه انا ما رديتش البال في الاول. اون فيت عطاني هنا غير لا ماس اتوميك ديال هذاك لانكوني. كنشوف ديك لا ماس اتوميك كنقارنها مع هاد لو نومبر دو ماس اللي عندي هنايا وكنشوف شكون اللي قريبه منه بزاف. دونك هذا كيسيون توريك ما فيهاش شي حاجه اللي اوكي. نشوف واحد ليكزارسيس واحد اخر ديال الكلور الا باقي عندي هنا. اوكي دونك هو الكلور. يلا حاولوا تبداو تصوبوا لي هذا. دونك هنا عطاني لو كلور ناتوريل sa masse moléculaire هي 35.5 est un mélange de deux isotopes fait 35 ou 37. OK. قال لي quelles sont les proportions respectives, quelle est la masse moléculaire moyenne ديال Cl2. OK. دونك هنا عطاني عاوتاني Cl2 ماس 71 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك نبداو بلا كيسيون رقم 1. دونك هنايا غير من هنا شنو كيبان لكم شكون هو اللي كبير الكلور اللي موجود في الطبيعه بزاف؟ واش هذا ولا هذا؟ غير من هاد لا فالور هادي. لا 35. 35 حيت لا فالور موين كتساوي 35.5 يعني اللي فيه بزاف يعني الاكس الكبيره كاع خصها تكون في اللي قدام 35 هذا تكون شويه صغيره بزاف. اوكي دونك حتى هنا بامكانكم ديروا لي دو فورمول باش تخرجوا البورسونتاج. بيان سور كما قلت لكم خصني نتوقع بان اكس ديال هذا خص تكون كبر بزاف من اكس ديال هذا. ما غنمشيو نديمونطري عليها. قلنا بان لا ماس مولير ديال الميلونج هي 35.5 est égal à x1 fois 35 زائد x2 fois 37. وعندي x1 plus x2 هنا est égal à 1. دونك كديروا تعوضوا هنا x1 1 moins x2 تعوضوها الفوق. دونك هنا تجيك 35.5 est égal 1 moins x2 35 زائد x2 37. دونك من هنا غادي نخرج x2 ديالي. هنا تجيني x2 هنا تجيني ناقص. دونك هنا غادي تفصل بلاتي شنو كندير هذه 37 فين 37 هذه 37 هذه. اوكي دونك هنا كتبان لكم تجيني 35 ناقص 35 زائد 37 دونك هي زائد جوج x2. اوكي دونك x2 شحال كتساوي تجيني هي 35.5 ناقص 35 مقسوم على جوج. دونك هي 0.5 مقسوم على جوج اللي هي 1 sur 4 اللي هي 0.25. دونك البورسونتاج ديال الاخر هو 25%. هذا ديال الكلور 37. والاخر شنو غادي يكون الا كان لا 25% بلا ما نحسب x1 راه باينه. اذا استعملت لا فورمول هذه x1 زائد x2 تيكال 1 دونك كتجيني x1 هي 75%. 75%. دونك هي 75%.
C'est bon? Donc en fait, هذا الكلور هذا هو اللي كاين في الطبيعة بزاف. اوكي هنا الا بغيت لا ماس مولار ديال ديكلور CL2 شنو هي الماس موليكولار ديالو؟ الا كانت لا ماس مولار ديال الكلور هي 35.5 ديال واحد، دونك لا ماس مولار ديال جوج ديال لي كلور غادي تكون لا سوم ديالهم. اوكي واش مفهوم؟ دونك ما عرفتش واش كتعرف لا فورمول. لا ماس مولار ديال واحد ليليمون اكس 2 هي جوج فوا لا ماس مولار ديال نفس ليليمون اكس. كاين شي كيسيون؟ اوكي دونك انا صراحه جاني الناس بديت كنغمض عيني، دخلنا في الوحده ونص. دونك شباب دونك غنخليكم في هذا الاخر. كنت كنقول ندير غير شي سويعه ساعه اللي بداو كيتسدوا. بالنسبه ليكزيرسيس نصيفطكم واحد الكتيب فيه دي زيكزيرسيس زوينين، غير ما عرفتش لا سيونس كيفاش دازت سيرتو الساعه الثانيه راني واش نفهم هادشي كامل اللي وصلنا حد لهنا. سيرتو لو موديل ديال بور هذاك اللي كالكولي درت لي الموديل ديال بور، سينو اللي ما كانش مفهوم نعاودوهم شي زربه اخرى شي حصه. داكور اوكي اوكي دونك لا سيونس جايه غادي نشوفوا لو موديل ديال سلاتر. دونك هذا اللي فيه شويه ديال التركيز، مي تا هو سيت موديل اللي هو ساهل بزاف، دونك ما نجيو بزاف الحوايج. وبيان سور غادي نخدموا شي تمارينات في هادشي اللي درنا هاد النهار ديال الموديل ديال بور، نشوفوا كيفاش كنحسبوا هذوك لا ديفيرونس ديال الانرجي. دونك كاين بزاف ديال الحسابات خصني نعرف نديرهم، كيفاش كنحسب الانرجي ديونيزاسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. وعاد ندوز لو موديل ديال سلاتر. دونك في السيزون الجايه غادي نكملوا لي زيكزيرسيس ديال الموديل ديال بور وابري ندوز لو موديل ديال سلاتر. داكور اوكي دونك نخليكم ليله سعيده. لا سيونس الجايه جو بونس غادي نديرو شي تغيير في لو طون في الوقت مع اللي جا رمضان والاخر. صراحه ما يمكنليش نبقى ندير مع وحده جوج. دونك دابا نشوفوا شي كومبرومي باش كلشي يكون مرتاح. يلا ليله سعيده. دابا نصيفط لكم PDF و لا سيونس اونجستري.